أكيد شفت كثير مقاطع عن الألعاب داخل محرك الأنريل إنجن 5، بحيث التقنيات الجديدة سهلت أشياء كثيرة للمطورين، مثل تقنية الإضاءة الجديدة لومن، أو كمية التفاصيل والجرافيكس بتقنية نانايت، أو مثلا ميتا هيومن وهذه الشخصيات اللي كانت تطول أشهر حتى تصنعها، كلها صارت مجانا بدقائق تقدر تسويها. وأما إذا ردت تصنع عالم للعبة مالتك، المحرك عنده أقوى مكتبة 3D وكل شي تحتاجه حتى تصنع لعبة. وأيضا إذا أنت ما تعرف أي شي عن البرمجة مو مشكلة هنا، لأن أنت راح تستخدم نظام البلوبرنت اللي يحول الأكواد المعقدة لكود جاهز وبسيط تصنع بيه ألعاب كاملة. وكثير أشياء بهذا المحرك اللي راح تنقل الألعاب إلى جيل جديد ما شاف فيه بحياتنا. كل هذا راح نشرحه من الصفر حرفيا، يعني إذا أنت بحياتك ما تعرف شي عن صناعة الألعاب تقدر تبدي من هذا الكورس. للمعلومة السنة هذه هي أفضل وقت حتى تدخل هذا المجال، وإن شاء الله بعد ما تخلص هذا المقطع راح تفهم كل أساسيات المحرك، تصنع أول لعبة بسيطة خاصة بيك. وهذا راح يكون مشروعنا اللي راح تتعلم شلون تسويه بكل تفاصيله، وأي تحديثات أو تغييرات تصير راح أحدث هذا الكورس. نهائيا ما راح أخلي الناس تضيع وما تعرف شنو الخطوة القادمة، لأن بنهاية المقطع راح نشرح شنو المسارات اللي ممكن تتخذها حتى تكمل طريقك. بس أريدك تركز وياي، الفيديو راح يكون مقسم إلى كل موضوع، تقدر تبدي من أي قسم أو ترجع تشاهد أقسام معينة، وإذا طلعت علامة صفرة مثل هذه يعني نصيحة للمبتدئين، وإذا طلعت علامة زرقاء يعني نصيحة احترافية، تقدر تنتقل إلى الدقيقة تشوفها وترجع تكمل المقطع. السلام عليكم. حتى تحمل المحرك لازم تحمل متجر ايبك جيمز، فتبحث ايبك جيمز، تدخل على اول موقع وتحمله وتثبته بشكل طبيعي. تفتح البرنامج، بعدها راح يطلب منك تسجيل الدخول اذا ما عندك حساب، تسجل بجوجل او اي شي براحتك. هذه واجهة المتجر، تروح على الخيار الثالث مال المحرك، اذا ما مهتم بالستور مالتهم تروح على السيتنجز وتدوس هايد ستور، راح تشوف بس الانريل انجل يبقى. تضغط على المكتبة، تضغط هذه علامة الزائد، ودائما حمل أول إصدار من البرنامج، ممكن يضيفون إصدارات قادمة بالمستقبل، أنت دائما حمل الأول. وبعدها نضغط على إعدادات ونمسح الأشياء اللي ما نحتاجها حاليا حتى نخفف حجم التطبيق شوية، مثل التطوير لمنصة الأندرويد أو الآي أو إس واللينكس، لأن إحنا راح نتعلم على منصة الويندوز. ووراها ندوس أبلاي ونتأكد من هذا الصح موجود على الشورت كات، وبعدين انستال. راح يبدي يتحمل البرنامج. وإذا نزلنا شوية بهذا القسم راح نلقى المشاريع الخاصة بينا، ماي بروجكت، يعرضها هنا ونقدر نفتحهن. وإذا نزلنا بعد هذه المشاريع كلها مثل الشخصيات والمؤثرات وعالم اللعبة ومجسمات 3D اللي هي تشتريها أو تاخذها مرات بشكل مجاني من الإيبك جيمز من الماركت مالهم، وتصير ملكك 100%، يعني تقدر تستخدمها بلعبتك وتبيع اللعبة بدون مشاكل حقوق الملكية. ومن فوق نفتح الماركت، أشياء نقدر نشتريها، وعندك كل شهر تطرح إيبك جيمز 5 مشاريع مجانية تقدر تاخذهن حتى لو ما تحتاجهن، بس أخذهن بدون ما تحملهن لأن يفيدنك بالمستقبل. وإذا سويت أنت مشاريع بالمستقبل إن شاء الله تقدر تبيعهن هنا بالماركت. ونفتح المحرك من لانش، هاي العلامة الصفراء، أو من سطح المكتب. من الاختيار الثاني جيمز تقدر تنشئ المشروع، فتقدر تسوي مشروع بلانك يعني مشروع فارغ أنت تبدي من كل شيء من الصفر، أو تقدر تختار مشروع مجهزيه إلك يعني الإعدادات مسويها مضبطيها حتى تبدأ المشروع، مثلا first person أو treat third person، أو مثلا لعبة مال VR أو لعبة توب داون. فإحنا راح نختار third person، راح نبدأ مشروعنا على منظور الشخص الثالث، وراح نختار بلوبرنت مو سي بلس بلس، وراح نختار التارجت بلاتفورم ديسكتوب، وهذه الجواهر نتركها ماكسيموم، والمحتوى المساعد نتأكد بأن نضيفه، والري تريسنج ما نحتاجه، ونختار وين الملف نريد نحفظه، والعنوان لازم يكون بدون سبيس، يعني إذا ردنا نكتب ماي بروجكت لازم نحط هاي الشرطة لتحت، أو ممكن تسوي ماي بروجكت بالكابيتال، ماي بروجكت بالكابيتال حتى تفرق بين الكلمتين. تضغط كرييت وتنشأ المشروع. أول ما راح تدخل راح تكون هذه الواجهة، تضغط هنا ألغاء، من تضغط الزر الماوس الأيمن تقدر تحرك الشاشة،
وإذا ضغطت زر الماوس الأيمن والأزرار SWAD راح تقدر تحرك الشاشة. فإذا تريد تتوجه المكان تحرك الشاشة للمكان تضغط W، وإذا حبيت تبقى بنفس المكان بس تنزل كاميرا جوا تضغط Q وتصاعدها بالإي. عموما هو التحكم بسيط راح تتعود عليه بلحظات. وإذا ضغطنا الزر الأخضر بلاي راح نبدي نلعب بالليفل مالنا، طبيعي نتحرك مثل أي لعبة. وإذا ردنا نخرج من مود اللعب نضغط Escape ونبدي بمود التطوير. ومثل ما تلاحظون هذه هي واجهة المستخدم. أول شي راح نشرح الشريط اللي فوق ونعرف شنو أهم الأدوات اللي بيه، وبعدها نشرح القوائم اللي على اليمين، وأخير شي نشرح السكرين اللي بالنص ونعرف شنو فائدتها وشنو الأدوات مالتها. من نروح على الإعدادات بالشريط الفوق نلقى Project Settings اللي من خلالها نقدر نتحكم بكل إعدادات المشروع. والخيار الثالث من الإعدادات Plugins، نقدر ندخل إضافات تساعدنا وتحسن المشروع مثل إضافة الماء أو الغيوم وغيرها كثير راح نفتهمها بعد فترة بالكورس. وأيضا إذا الكمبيوتر مالك مواصفاتها ضعيفة تقدر تخلي إعدادات على اللو، بس راح تلاحظ كل شيء راح يكون بجودة ضعيفة، فاضغط على الأوتو والمحرك يضبط الإعدادات إلك. مثل ما تشوفون المحرك حط لي السيتنجز على الإبك. واما هذه الست اختيارات اللي بالنص احنا على الخيار الاول خيار التعديل نقدر نروح على خيار اللاندسكيب اللي هو يخليك تصنع العالم، تصنع الارضية مال العالم، بعدين راح نفتهمه هذا. واما الخيار الثالث هو يخليك تحط نباتات وتحط عشب او اشجار بالماب مالك، وهذا هم راح نشرحه ان شاء الله بالكورس. سينماتكس راح نصور بيها لقطات سينمائية، والبلوبرنت نعتبره النظام اللي تصنع به الاشياء او اللغة البرمجية الخاصة بالمحرك. طبعا موجود بلوبرنت لكل الاشياء، شخصية، بلوبرنت باب مثلا، اي شيء يصير بلوبرنت، هذا كله نتعلمه باقسامنا الخاصة بالكورس. تقدر تفتح منه الماركت اللي شفناه بالبداية، او تفتح منصة ال 3D اللي راح نركز عليها جدا بالكورس، لان هذا يعتبر كنز للمطورين بسبب الوقت اللي وفره لكل صانع العاب. وعندنا هذا الزر كرييت جدا مهم راح نستخدمه كثير. واذا رحنا على اللايت، اذا ظلينا ضاغطين بزر الماوس الايسر على البوينت لايت نقدر نجيبه بالعالم مالتنا مباشرة، تنحط اضاءة بكل بساطة، او اشكال هندسية نقدر نحط هنا بهذه الفئة او فئة التصوير، وجواها المؤثرات البصرية تضبط من عندها الاتموسفير، اجواء اللعبة، او تحط غيوم مثلا. والخيار الاخير راح يكون فوليوم اللي يكون بيه مربعات بيها اوامر معينة تتفعل من تدخل بيها. مثلا اذا تريد تحط بلوك فوليوم هذا ما راح يخلي اللاعب يعبر اماكن معينة، يعني يسوي حاجز. ومثلا كيل فوليوم هذا من تدخل بداخله راح يموت اللاعب. طبعا اللاعب يختفي من يموت لان ما مسوين انيميشن، نأشر عليه نضغط زر ديليت بالكيبورد ينمسح. وهذه تحتوي على كل الاقسام السابقة جامعيهن هنا، واكو اشياء ما حاطيهن بالاقسام السابقة هم حاطيهن بهذا القسم. اذا نزلنا بعد هذه ستارتر بوينت، نقطة بداية اللاعب. إذا تريد اللاعب يرسبن بغير مكان تحط هذه النقطة. مثلا إذا مسحنا هسه الكاركتر مالتنا ودسنا بلاي راح نبدي من هذا المكان. أوكي، نسوي كنترول زي بكل نفس طبيعي مثل كل البرامج، ترجع الخطوة إذا خطأت أو مسحت شيء بالخطأ، كنترول زي ترجع للوراء. إذا سويت إضافة لأي شيء جديد أو سويت تغييرات بالمشروع وحبيت تخرج راح تطلع لك رسالة يسألك تريد تحفظ التغييرات، تقول له نعم وتخرج، أو لا تحفظ وتخرج، أو إذا تدوس كانسل راح يبقيك بالمشروع. فجدا مهم تسوي حفظ كل فترة من انت وتشتغل حتى يحفظ لك التقدم مالك بالمشروع. اذا ضغطت هذا الزر الفوق اللي على اليسرى ماله حفظ من تخرج ما راح يسألك لان انت حفظت المشروع already. المحرك شي طبيعي يسوي كراش كل فترة وينسد فجأة عليك، فلا تنسى تحفظ المشروع. وهذه اللي تحت اللي على اليمنى كل فترة تطلع يسوي حفظ تلقائي، فلا تخاف شي طبيعي هذا. نفتح الملفات من تحت، هذه ملفات المشروع، وهذا ملف الستارتر كونتنت اللي ضفناه بداية الكورس إذا تتذكر موجود هنا. ندخل له يفتح لنا كل الملفات المساعدة. مثلا إذا فتحنا ملف البارتيكلز موجود افكتس مال دخان
ونار وأشياء معينة نضيفها للعبة، تقدر تجربهن أنت تلعب بيهن وشوف شنو وضعيتهن. وهذه الأيقونات نقدر نخفيها إذا ضغطنا الحرف جي، تصير كأنما داخل اللعبة أنت، حتى تشوف المنظر النهائي. طبعا ممكن تصدع راسك بسبب كمية الاختصارات مال الكيبورد، شي طبيعي تنسى بعض الأشياء، بس بنهاية هذا القسم راح أحط لك صورة بيها كل الاختصارات مال الكيبورد وشنو تسوي. بس أخذ لها صورة سكرين شوت سوي لها واحتفظ بيها يمك، إذا نسيت أشياء معينة بس ارجع لها تأكد من الاختصارات. كاختصار بالكيبورد حتى تفتح الملفات دوس كنترول سبيس قبل تنفتح ملفات من جوا، ماكو داعي تضغط على هذا الزر كل مرة. وأيضا إذا تريد ترجع خطوة من هذا السهم، وراح نجرب ملف ثاني، ملف البروبس بأشكال 3D يسموها مشز، المجموع مالتهم يسموها مش بالإنجليزي. إذا أخذنا الكرسي نقدر نحطه بالمشروع أو الإطار مال الباب. والآن راح نتعلم شلون نحرك الأوبجكت داخل المشروع. مثلا هذا الكرسي شلون نكبره نغير اتجاهه. إذا لاحظت فوق بداخل هذه السكرين عندنا علامة الكاميرا، إذا نريد نسرع الكاميرا نزيده، مثلا إذا سويناها 6 تصير كلش سريعة ونقدر بعد نزيده، أو نبطئها حتى نشتغل بدقة. فأنسب رقم أنا دائما أخليه على 3، يعني رقم مناسب. وعندنا علامة السهم نستخدمها حتى نحدد الأشياء، إذا ضغطنا على المقعد هذا أو الدرج أو الفريم نحددهن بهذا الزر، وتنفتح الخصائص للمجسم تحت بالديتيلز. يعني إذا ضغطنا عليه مجسم نلقى الإعدادات مالته تحت على اليمنى، وإذا حاليا نريد نغير مكانه بهذا الزر الثاني نضغطه تطلع أسهم باتجاهات مختلفة، كل سهم يحركه باتجاه معين، بالسهم الأزرق فوق وتحت. وإذا ضغطنا على الدائرة اللي بالنص، هاي البيضة اللي بالنص، نقدر نحركه بحرية بأي اتجاه نريده. عموما افرض رفعنا المجسم ونريد نرجع على الأرضية، نقدر نسويه يدويا، ننزله يدويا أو نضغط الزر انت حتى ينزل. ودائما الناس تخربط عبالهم زر الاتجاه الأسفل بالكيبورد، وهو المفروض تضغط الزر المكتوب عليه END، تلقاه بالكيبورد تضغطه ينزل الأوبجكت يسوي سناب على الأرضية. وهذه الحركة مو سلسة تلاحظها، يتحرك بدرجات معينة، فتقدر تلغيها بهذا الزر ويصير التحرك طبيعي، وتضغط مرة ثانية يرجع يتحرك بدرجات معينة. والزر هذا اعتقد واضح شي يسوي من العلامة، يخلي المجسم يستدير بكل الزوايا، تقدر تسوي مقلوب، واذا تريد تسويه يتحرك بشكل طبيعي هذا الزر نضغطه نفس مال الاتجاهات القديمة، نضغط الزر يقوم يتحرك طبيعي، نضغطه مرة ثانية يقوم يتحرك بدرجات معينة. والزر الأخير التكبير والتصغير، نقدر نزيد حجم الأوبجكت بكل الاتجاهات، يعني إذا نريد نزيده باتجاه معين بس راح يخرب شكل المجسم. فمن تكبر الأشياء لا تخليها تصير بشكل مو حلو وتحسها مو طبيعيات. أهم شي إذا ردت تحافظ على القياسات تكون القياسات طبيعية، بس تكبره تضغط بالنص وراح تلاحظ يصير كله أصفر، يعني أنت راح تكبره بكل الاتجاهات، يصير تكبير طبيعي أو تصغره بنفس القياسات. طبعا هذا المقعد أكبر من حجمه الرئيسي اللي حطيناه بيه، فإذا نريد نرجع للإعدادات الطبيعية نرست إعداداته نقدر نضغط هذا الزر، زر السهم نضغطه، وأي إعدادات تغيرها عن الشيء الرئيسي تلقى مثل هذا الزر بس تضغطه يرجع على الطبيعي، الإعدادات السيتنجز الطبيعية. وأيضا لا تنسى الكنترول زي، كل ما تدوسها يرجع خطوة لورا، أي شيء تسوي دوس كنترول زي يرجع للخلف. وأيضا إذا تريد تنسخ مثلا الأوبجكت، أي أوبجكت، فظل تضغط الأولت، ظل ضغط زر الأولت وبالماوس بالكليك الأيسر تضغط على أي سهم من عندهن أي واحد،
راح تنسخ الاشياء، اي شيء بهذا الطريقة يصير النسخ. واذا تريد مثلا تسوي له سناب راح تلاحظ قد ما تضغط الزر مال اي ان دي ما راح يسوي سناب على القاع، لان تحته موجود شيء ثاني، فما راح يقدر يسوي سناب. توخره شوية لليمين وتقدر تسوي سناب بشكل طبيعي. طبعا انا دا اسوي مونتاج، ذكرت بان نسيت اقول لكم شلون تحددون اكثر من شيء. فاذا ردت تحدد اضغط ضغط شيفت وتدوس بالكليك الايسر على كل بوكس تحدده، وتقدر تدوس Alt وتنسخن. وايضا اذا ردت تلغي التحديد من بوكس معين دوس كنترول وتدوس عليه راح يلغي التحديد. وهذا على كل اشياء يعني تقدر تسويها بهذه الطريقة، تحدد وتلغي التحديد، تقدر تكبرهن تقدر تحركهن وكل شيء تسوي بيهن. اختصارات هذه الأزرار الأربعة Q W E R، إذا تلاحظ بالكيبورد واحد بصف الثاني Q W E R اختصارات الأزرار، فحاول تستخدمها حتى تسرع شغلك. وهذا كل شيء عن واجهة المستخدم. موجودة شغلات بسيطة بعد، مثلا إذا تريد تشوف الفريمات تضغط هنا وبعدين Show FPS راح تطلع بالأخضر مثل ما تلاحظها، وبرسبكتيف ما راح تحتاجها حاليا. والليت تغير بيه شكل الإضاءة، تسوي بدون إضاءة أو تطلع انعكاسات اللايت بس، ونرجع للطبيعي بالأولى ليت تضغط عليها يرجع طبيعي. وهذه شو تبعد أشياء معينة من منظورنا حتى نركز بشغلات معينة، مثلا نخفي الشخصيات أو نخفي مجسمات 3D، أو إذا تريد تخفي الإضاءة تقدر كل شي تسوي منه. حاول تلعب بهن وتشوف شنو الوضعية مالتهن. وإذا تلاحظ هسه حاليا عندنا 100 فريم. إذا ردنا نزيد الفريمات مثلا نخلي السيتنجز على لو راح تصير تلاحظها تقفل على 120 فريم. إذا ردنا الفريمات تزيد أكثر من 120 نكتب بالهاي الجوة CMD كوماند، الكونسول كوماند. إذا أنت لاعب ماينكرافت أو لعبات بها كونسول كوماند راح تفتهم هاي شنو تسوي. إذا نكتب مثلا T.MaxFPS سبيس ونحط علامة اللي يساوي سبيس ثاني ونحط مثلا 3 تسعات، فراح تزيد اللي يصير الماكس مال الفريمات من 120 إلى 999. فهسه الفريمات عندنا تقريبا ب 300 400 هيك شي. إذا نريد نرجع على السيتنجز مالتنا نروح مثلا على السينماتكس، الفريمات راح تلاحظها تصير 100 فريم، لان زيدنا جودة اللعبة مالتنا فأتقل الفريمات شيء طبيعي. المهم نرجع كل شيء طبيعي مثل ما كان، نسوي اوتو ترجع اعدادات طبيعية، ونكتب نفس الامر ونحط 120 فريم حتى نقفلها على 120. طبعا هذه الواجهة نقدر نعدلها بالشي اللي يعجبنا احنا. مثلا متصفح الملفات نقدر نسوي له دوك، يعني مو ينزل ويصعد، نخليه ثابت داخل المحرك. او اذا تدوس كلوز ترجعه بالاختصار كنترول سبيس تفتحه وتسده. وعندك اذا مسحت اي شيء بالخطأ تقدر دائما ترجعه، تروح على الويندو هذه الفوق، ومثلا اذا مسحنا الديتيلز والوورد اوتلاينر نقدر نرجع الديتيلز، نقدر نرجع اي شيء نريده. وايضا نقدر اذا نظل ضاغطين على مثلا الديتيلز او اي شيء نقدر نحركه ونحطه باي اتجاه براحتنا. وايضا نقدر نضغط كليك الايمن موف تو سايد بار، بحيث اذا فتحناه يكون ما يأثر على حجم الشاشة. واذا نضغط ريستور تاب يرجع طبيعي. افرض خبصنا وخربنا كل شيء نقدر نروح لويندو ونروح لود لاي اوت ونروح على الديفولت لاي اوت وراح يرجع كل شيء طبيعي مثل قبل. اذا رجعنا على الكرسي العزيز مالتنا صار حقل تجارب خطية، من تضغط عليه راح يتحدد. هنا نضغط على علامة العين يختفي ويرجع، او نحدد الدور فريم منه يتحدد داخل العالم، لان هو نفس الفايلات هنا موجودة داخل العالم. كل شي تلقاه هنا هو موجود already داخل العالم. وتحت بخانة الديتيلز التفاصيل مالت الاطار الدور فريم. مثلا نريد نغير الماتيريال نقدر نحطه غير لون غير ماتيريال، مثلا ذهبي نسويه مو فضي. واذا ضعنا بالعالم ما نعرف شلون نرجع، نحدد اي اوبجكت او اي شيء ونضغط حرف F بالكيبورد مباشرة راح يوجه الكاميرا عليه يرجعك للسين مالتك. هذه الاشياء كلها موجودة داخل اللعبة مالتنا، اي شيء نحدده نلقاه هنا ونقدر نحركه ونعدل عليه. واذا تريد تعرف اشياء معينة شنو تسوي، يعني ما نعرف مثلا هذا الشيء يسوي، اذا نخفيه مثلا يطلع تطفى الاضاءة، فهذا يعني
خاص بالإضاءة، يعني تشوف تغيرات معينة تصير بالماب فتعرف شنو هدف هذا الشي الموجود. وخلص هذا القسم من الكورس، وهذه الصورة لكل الاختصارات اللي قلتها، سوي سكرين شوت لها واحتفظ بيها، خاف تنسى أشياء معينة حتى تتذكرها. وموجودة نصائح بهذا القسم تقدر تنتقل إلها وتشوفها إذا تريد بنهاية الكورس. طبعا ليش الإضاءة فشي كلش كبير بالنسبة للأنريل أنجن ويعتبروه يعني فشي رهيب، والشركات دا تحول للأنريل أنجن بسبب النانايت وبسبب تقنية لومن مال الإضاءة. لأن قبل كانت الإضاءة كل ما تحرك أي شي بالوورد راح تظل شادوز، كل مرة تحرك أشياء لازم تسوي بيلد للإضاءة مرة ثانية، وهذه كانت معاناة للمطورين. فهذه التقنية الجديدة خلت الإضاءة واقعية داخل العالم. يعني أنت شو تسوي؟ تحرك، تحط إضاءة أنت تحركها، راح تأثر على كل العالم وتسوي انعكاسات ما كانت موجودة قبل بعالم الألعاب. فإذا نريد نصنع إضاءتنا من الصفر، نروح على أوتلاينر، على ملف الإضاءة، ندوس شيفت، نضغط على أول واحد ونضغط على آخر واحد، كلها راح يتحددن. ندوس ديليت بالكيبورد، تنمسح الإضاءة راح تصير دنيا سوداء. فإذا رحنا على الويندو وبعدين نضغط على Environment Light Mixer، راح تطلع كل شيء خاص بإضاءة العالم. فإذا ضغطنا على Create Atmosphere Light، حطينا شمس بالعالم مالتنا. فنجيب الويندو هذه ما نخليها بالنص، نحطها على الزاوية ونسوي لها دوك تو سايد بار. حاليا نقدر نحرك الإضاءة إذا دسنا كنترول L ونحرك بالماوس راح الشمس مالتنا تتحرك، بس انت اسم ما راح تشوف شمس لأن ما حاطين السماء، ما حاطيها أصلا. فإذا نروح مرة ثانية على Environment Light Mixer نفتحها، نضغط على Create Sky Atmosphere، حاليا حطينا السماء مالتنا. فإذا ضغطنا Ctrl L راح نشوف الشمس مالتنا حاليا هذه وينها. فإذا تلاحظون هذا الخط الأسود كلش مو حلو، نضغط على Create High Fog وراح يروح هذا الخط، نخلص من عنده ونحط كلاود، نحط غيوم، ندوس على Create Volumetric Cloud ويبقى شيء واحد. مثل ما تشوفون القاع ظل سوداء، عبالك ماكو ضوء من السماء يعني ينعكس عليها. فنحط سكاي لايت، بالسكاي لايت راح نخلص من هذه المشكلة. اكو شغلة واحدة بالسكاي لايت اذا حطيناها لازم نفعل الريل تايم كابتشر من الديتيلز، وننزل نلقى الاتموسفير اند كلاود، اهم نضغط صح عليه حتى الضوء مال السماء يتاثر بالاجواء، يتاثر بالشمس، يتاثر بالغيوم اذا غيرنا الوانهن مثلا. فمثل ما تشوفون ضفنا 5 شغلات وصنعنا الاضاءه مال العالم مالتنا. فهذه الاعدادات اذا شرحناها راح نطول كثير بالشرح، وهي بسيطه جدا، بس يعني تحرك السلايدرات حتى تشوف شو يسوي هذا. فجربهم كلهن، جربهن. اذا تريد ترجع للسيتنجز الطبيعيه تضغط هذا السهم يرجع على السيتنجز الطبيعيه على كل سلايدر، فحركهن، العب بيهن، شوفهن. يعني اعتبره تحدي لك بان تستكشف شنو هذه الاعدادات كلها، تشوفها شنو وضعيتها، لازم تشوفها. اوكي، وما دام احنا بالقسم مال الاضاءه راح نشرح البوينت لايت، الرينج لايت، ونشرح هذه الانواع مال اللايتات. نضغط على هذا الزر ونروح على اللايتس ونضيف البوينت لايت، ندوس كنترول ال نخفي الشمس مالتنا ننزلها جوا. اذا ضغطنا جي تروح هذه الايقونه، واذا ضغطنا جي مره ثانيه راح ترجع. اكو 3 نوعيات للاضاءه، البوينت لايت، وعندنا اضاءه ثانيه اسمها سبوت لايت، اللي هي يعني لايت موجه على مكان معين، تقدر تحركها تغير اتجاه اللايت، وتقدر ايضا تشوف الاعدادات، تشيكها تشوف شنو وضعيتها. وعندنا الريكت لايت اللي هو مثل هذه بالعاده يحطون هذه نوعيه اللايتات بالسيارات او مثلا كل مكان تقدر تحطها. الإضاءة شيء كلش مهم، يعني ينطي الحياة للعالم مالتك. يعني العالم بدون إضاءة يشبه كل العوالم اللي الناس تسويها، فأنت لازم تبدع وتتميز بالإضاءة وتشوف ألوان مناسبة. فهذا يراد له وقت حتى تتعلمه، تستكشفون هذه الإضاءات، تشوفون الإعدادات مالتها. وبما أنه عرفنا شنو تقنية لومن
لازم تجي تقنية نانايت ونعرف شنو السبب اللي يخليها فشي جدا ضخم بالنسبة للألعاب. هذه التقنية خلت المطورين ما يهتمون بتقليل تفاصيل المجسمات أو يسوون LODs. شنو يعني LODs؟ اللي معناها يصنعون أكثر من نسخة نفس المجسم. مثلا نسخة عالية الدقة يحطوها جنبك قريبة عليك، ونسخة متوسطة الدقة يحطوها مسافة قريبة عليك، ونسخة ثالثة قليلة الجودة يحطوها مسافات بعيدة. بس نانايت خلتهم يستخدمون نسخة واحدة، وانت كل ما تتقدم او تبتعد التقنية تعرض لك تفاصيل اكثر او اقل، اللي وفرت لهم وقت مو طبيعي. خلتهم يستخدمون assets بملايين المثلثات التراينجلز بداخلها، وما تأثر على أداء اللعبة. وهذه المجسمات كانت تستخدم بس بصناعة الأفلام، بس حاليا نقدر نستخدمها بالألعاب. وأكو شركة اسمها كويكسل عندها فريق يروح يسوي نسخ، يسوي سكان للمجسمات. هذه المجسمات حقيقية من أرض الواقع، ويخلوها بالألعاب مثل الجبال وكثير أشياء بكل بساطة، لأن ما يحتاج بعد تصمم كل شيء بإيدك. فراح نتعلم كيف نستخدم مكتبة كويكسل. فإذا دخلنا على المنصة، أول شي لازم نسوي نسجل دخول بحسابنا، وبعدين نتصفح بالمنصة، نروح على 3D Assets. تقدر هذه ال 3D Assets تشوفها وتشوف الأشياء الموجودة هنا. ومثلا إذا بحثنا على شيء معين، مثلا نبحث على صخرة روك، راح تطلع لنا كثير أنواع مال صخور. افرض نريد ننزل هذه الصخرة مال صحراء، قبل ما ننزلها اكو نقدر ننزلها بجودات معينة. اذا اخذناها باللو كواليتي راح ننزلها بدقة 1K. اذا اخذناها ميديوم كواليتي راح ننزلها بدقة 2K، واذا الهاي كواليتي راح ننزلها بدقة 4K. اذا نريد نانايت راح تنزل بدقة 8K. طبعا الالعاب كلش هواي كلش كثير عليها ال 8K. نادرا ما يستخدمون 8K، يعني اكثر شي يستخدمون 4K. افرض نزلنا النانايت، حاليا راح ننزلها نانايت ما عندنا اشكال. من يخلص التحميل نروح على اللوكال، يطلع لنا الاشياء اللي احنا محمليها. مثلا ندوس على add to project، واذا فتحنا فايلات مالاتنا راح نلقاها بملف الميجا سكانز. ندخل على هذا الماسيف، الملف اسم بدايته ماسيف اللي مكتوب عليها SM يعني static mesh. هي هذا ال 3D object نقدر ناخذه ونحطه بالعالم مالتنا. مثل ما تشوفون هذه الدقة الرهيبة مال الصخرة هذه، يعني صارت طبيعي بالألعاب. إذا نريد نعرف بأن هذه مفعل عليها النانايت أو لا، نقدر نروح على الليت ونروح على النانايت ونختار تراينجلز. راح نشوف بأن كمية التراينجلز الرهيبة بهذا الأوبجكت. إذا نزلنا شيء ثاني مثلا هذا البرميل بدقة ميديوم كواليتي بدقة 2K، أول ما راح نضيفه ما راح ينزل نانايت، فلازم نفعل النانايت عليه. شو نسوي؟ نروح نضغط عليه وندوس براوز تو اسيت، راح يطلع لنا هذا الاسيت بالفايلات مالتنا. نقدر ندوس كليك ايمن، نروح على نانايت ونفعله. ومثل ما تشوفون حاليا هسه صار نانايت، قبل شوية ما كان نانايت. طبعا هذه مشكلة ممكن تواجهك، يعني اذا ضغطت على هذا الزر بس ما لقيت كويكسل، ما لقيت المكتبة، ما موجودة هنا خيار المكتبة، الحل مالها بسيط. تروح على Epic Games، بعدين تضغط على اللايبراري، وبعدها تبحث تكتب بريدج، ممكن تلقاه ما متحمل، بس تدوس له انستال وتحمله. إذا رجعنا على المكتبة، إذا رحنا على buildings، هنا نلقى أشياء مال بنايات، جوها الفود الأكل، وعندنا الهيستوريكال أشياء التاريخية، وكثير أشياء هذه كلها تصفحوها شوفوها. إذا ضغطنا علامة القلب نروح على favorites، نلقى الأشياء اللي إحنا مفضلة عندنا، حتى بسرعة نحملها منظل ندور عليها. وcollections هنا اكو عوالم هم بانيها نقدر ندخل عليها، ما نقدر نحمل عالم. لا تفكر بأن تقدر تحمل العالم، بس يطلع لك يشوفك بأن شنو الأشياء اللي استخدموها بهذا العالم حتى أنت تصنعه. وموجودة tutorials
إذا رحت على التوتوريال تلقى عوالم بيها فيديوهات تعليمية. مثلا إذا دخلنا على هذا نروح على جو تو فيديو، تطلع لنا الكورس يعلمك شلون هم صنعوا هذا العالم. والميتا هيومن ما راح نتعمق بيه، بس راح ناخذ فكرة بسيطة عليه، يعني لازم ناخذ فكرة ما يصير نتركه. هذه هنا شخصيات تقدر تحملها بشكل طبيعي، او اذا تريد تصمم شخصيتك الخاصة تروح على ستارت ميميك، دوس على هذه الزرقاء راح يفتح لك موقع اونلاين. انت تصمم شخصيتك مو على جهازك، تصممه على موقع اونلاين، يعني على الداتا سنتر مالتهم. بس هنا اكو خلل بسيط، يعني اذا انترنتك مو زين شوية راح تعاني، اكو لاقي يصير هاي، لان هو ستريمينج سيرفرز هاي، يعني انت تصمم على اجهزتهم. المهم اذا دخلت تلقى كرييت ميتا هيومن، تسوي كرييت بكل بساطة. تختار الشخصية اللي تريدها وتقدر تعدلها، اعتبرها يعني مثل الألعاب. شايف الألعاب مرات، الألعاب الار بي جي من تدخل وتعدل شخصيات حتى تبدي اللعبة مالتك، هاي نفس الشي يعني تقريبا. بس اكو اعدادات بسيطة يعني جربهن العب بيهن وصمم شخصيتك الخاصة. من تخرج بعد ما يحتاج تسوي اي شي ثاني، تروح ترجع على المحرك مالك، تروح على كويكسل، اكو تلقى خيار ثاني اسمه ماي ميتا هيومن. اذا تروح عليه تلقى شخصيتك الخاصة اللي انت صممتها، تقدر تحملها وتضيفها بالطريقة العادية، تضيفها للعالم مالتك. نرجع على منصة كويكسل، من الخيار الأول هوم نقدر نروح على 3D plants اللي هي كل أنواع النباتات، حاطين جامعين هنا. راح نشرح شلون نستخدم هذه النباتات. ننزل لنا أنواع معينة، ننزل هذه النباتات مال صحراء. بعد ما ننزلهن نروح على local، نلقاهن موجودات. إذا ضغطنا هذا السهم الأزرق الفوق مباشرة راح يضيفها للبروجكت مالتنا. أكو أكثر من طريقة تضيف للبروجكت. إذا رحنا على الملفات نروح على الميجا سكانز، نلقى ملف اسمه 3D plants، ندخل عليه نلقى النباتات مالتنا. نقدر نحطهن واحدة واحدة، يعني نحطهن نرتبهن بأماكن معينة، بس راح تكون معاناة بهذا الطريقة. فهنا تجي فائدة التول اللي اسمها فولج. هذه نروح عليها نلقى كل النباتات مالتنا موجودة. إذا اختارينا نباتات معينة مثلا ندوس صح على أول سطرين، تصير عندنا براش نقدر ننشر النباتات بطريقة أسهل، مثل يعني الفرشات يجي بس تدوس كليك إن النباتات راح ينحطن. وهذه الخيارات الفوق تصغر الفرشات مالتك، وأيضا تقدر تزيد الدنسيتي، يعني تحط كثير نباتات بمكان معين، يعني مو متفرقات مثل هذني قبل شوية. وإذا ضغطنا شيفت نقدر نمسح النباتات مالتنا إذا حطيناها بأماكن ما نريدها. بس مثل ما تلاحظ النباتات اللي حطيناها إحنا بيدنا واحدة واحدة، هذني ما يقدر نمسحهن بهذه التول. فإذا تلاحظ بأن النباتات بالعادة ما توقف هيك، يعني تتحرك، الهواء يحركها. فإذا نضغط على النبات ونروح على الماتيريال مالته، ننزل نلقى ويند مكتوب. إذا نضغط صح عليه، نضغط على صح بصفة، راح يتفعل الهواء بيه، راح يتفعل تأثير الهواء عليه. بس بالعادة الأعشاب ما تتحرك، تكون واقفة الأعشاب الصحراوية، فمو حلو تحريك الرياح بهذا. نرجع نغلق نطفي. اوكي، راح نجيب الجبل مالتنا اللي حملناه قبل شوية. مثل ما تشوفون نقدر نحط النباتات عليه، واذا حددنا النباتات من جوا تطلع التفاصيل مالتها جواها. نقدر نحط مثلا بدال هذه، فاذا نحط مثلا 400 راح نلاحظ بان كثير نباتات تنحط بنفس المكان. واذا رجعناها 100، اذا نضغط كليك مثل ما نشوف اكو فرق بين كثرة النباتات. فهذا الخيار يزيد لك كثرة النباتات بالمكان المعين. وبالطبيعي يعني بالحياة الواقعية النباتات مو كلها بنفس الحجم، يعني موجودة نباتات كبيرة، يعني نباتات صغيرة، يعني أحجام متفاوتة. فإذا نروح على هذا الخيار بالديتيلز، اتذكر لازم تحدد النباتات اللي تريدهن. نقدر نحط مثلا أقل حجم 0.5، وأكبر حجم مثلا نحط 3.
فاللي راح يصير النباتات راح تنحط بطريقة عشوائية بين بين أقل حجم وأكبر حجم من 0.5 إلى 3. راح نحط النباتات بطريقة عشوائية. فأفرض إحنا بدنا نحط النباتات ما نريدهن يصيرن على المجسم، نقدر نلغي الخيار المكتوب عليه static mesh بعد ما نقدر نحط نباتات على المجسم. وإذا رجعنا دسنا static mesh نضغط الصح عليه يصير طبيعي نحط النباتات. وإذا رحنا على كويكسل بحثنا مثلا نريد أشجار نحط، إذا نكتب تري ما راح نلقى أشجار، ما موجودة أشجار هنا بس نباتات. فنقدر نحمل الأشجار من كويكسل، هم مسوين أشجار خاصة. إذا نروح على ماركت بليس ونروح على فري ونروح على ميجا سكانز نلقاها أول واحدة مكتوب تريز، ميجا سكانز تريز. إذا ما لقيتها بس أبحث بالبحث اكتب ميجا سكانز تريز تلقاها، مهم ندخل عليها. إذا نضغط add to project ونضغط هنا صح، نضغط على البروجكت مالتنا. إذا راح يقول لك بأن هاي الأشجار ما متوافقة ويا الأنريل إنجن 5، روح على آخر تحديث 4.27 واضغط add to project. نروح على الملفات مالتنا، اكو نلقى ملف نلقى اسمه black elder، ونلقى الاشجار انضافت للبروجكت مالتنا نقدر نحطها. مثل ما تشوف كلش حلوات الاشجار هذني. طبعا هذه الاشجار تيجي تتحرك من وحدها، يعني مضبطين الاعدادات بها ما يحتاج اسوي شيء. بس اكو فشي كلش حلو، اذا ضغطنا على الشجرة فتحنا الديتيلز مالتها، نروح على الاوراق مالتها هذه الثانية نضغط عليها دبل كليك راح تنفتح هذه الاعدادات. نروح على هذه 02 ترانسلوز، نجي على هذه المكتوب عليها تنت، نفتحها ونضغط صح عليها. اذا نروح على تنت سترينث نكتب مثلا 20 ونضغط على هذه مال الالوان، راح تشوف بان اذا غيرنا اللون راح تصير الوان الاشجار تتغير وياها. نقدر نسويها احمر، نريد نسويها مثلا الوان الخريف اصفر، وكلش حلوات يصيرن. خلصنا كل شيء عن الاشجار. اذا رحنا على كويكسل بريدج راح تقرا شيء اسمه ديكالز. هاي الديكالز يمكن اول مره تسمع بيها، بان هذه تعكس صوره معينه على المجسم. يعني هذه الاشكال تقدر تحطها على المجسم وتظهر بشكل طبيعي. طبعا استخدامها كلش بسيط وسهل ويطلع نتائج رهيبة. مثلا إذا حملنا هذه الكتابة يظهر لنا ملف اسمه ديكالز، نروح نضغط على هذا الماتيريال والدائرة ونحطها بالعالم راح تظهر الصورة على لنا. إذا نريد نحطها مثلا نقدر نكبرها ونقدر نحركها وكل شيء نسوي بيها. إذا نريد نحطها على الحائط نغير الاتجاه مالتها، راح نشوف راح تخرب، لأن هي بس تنعرض بهذا البوكس اللي تشوفه أنت. تشوف هذا السهم الأزرق هو المكان راح تنعرض عليه، فنجيب السهم الأزرق فراح تنعرض على الحائط، نضبط حجمها براحتنا ونحطه على الحائط. طريقة سهلة ونتائج تطلع نتائج رهيبة. تقدر تحركه على كيف تتوخره من الحائط، راح تلاحظ بأن راح يختفي، واذا ترجعه راح يرجع. يعني اذا ما تريد تحطه بلون غامق يعني بس حركة من الحائط شوية راح يخف اللون. هذه الكتابات مثلا انت تلاحظ بالعادة مرات اذا موجودة بالحقيقة على الحائط يجي واحد يشخبط عليها بالاسود. راح نتعلم شلون نحط ديكال فوق ديكال ثانية. راح نحمل هذه الشخبطة هذه بالكويكسل، نجيبها ونحطها بالعالم مالتنا، نعدل حجمها لين حجمها كبير كلش. هذا السهم البنفسجي، العفو مو الازرق، السهم البنفسجي هو اللي يحدد وين راح نحط مكانها. فنجيب نحركها نحطها على الحائط، ومثل ما نشوف اسم مباشرة صارت فوقها. فإذا ترست بمشروع يمكن يتغير ان تصير الكتابة فوق هذه، فأنت لازم تحددها من الإعدادات مال الديكال. إذا ضغطنا على الديكال من الأوتلاينر أسهل، إذا ضغطنا من الأوتلاينر أسهل من هاي مزعجة تكون دائما لأن مرات تختفي. مهم إذا ضغطنا عليه أكو سورت باي، كل ما تحط رقم أعلى كل ما هي تصير فوق الثانية. فإحنا حطينا رقم 1 هذه صارت فوق الشخبطة. وإذا نروح على الشخبطة نكتب مثلا 2، إذا كتبنا 2 راح تكون الشخبطة فوق الجرافيتي.
فمثل ما نشوف هيك تحط تسوي لايرات، يعني طبقات، تحط لاير فوق لاير ثاني بهذا الطريقة. وعندنا كثير أشياء مو بس كتابة، ويعني تقدر تحط مثلا تكسير أو فطر بالحائط أو على الأرضية بهذه الديكالز. مثلا إذا نزلنا واحد وحطيناه ونشوف شلون شكله يصير، يعني نوجه السهم البنفسجي على الحائط ونحركه بشكل بسيط راح يظهر. طبعا هذه صارت جوه لان هي الاوردر مالتها 0. الجرافيتي سويناه 1، اذا سوينا هذا الفطر 2 راح يظهر يصير فوقه، يعني مثل ما نشوف تفاصيلها كلش حلوة. وايضا نقدر نصنع ديكال خاص بينا من الصفر نصنعه. اذا رحنا على الملفات راح نسوي ملف نسميه مثلا ماي ديكالز، ندخل عليه ونضغط كليك ونروح على الماتيريال، نسمي الماتيريال مثلا بوستر او اي شيء. اذا نفتح الماتيريال طبعا هذه هنا نصنع الماتيريال من هذه راح نتعلمها، بس هسه راح نتعلم شلون نصنع ديكال. نروح على هذه، نروح ندوس على الديكال هذه، ونروح على الثانية نسويها ترانسلوسي. نبحث على اي صورة نريد نحطها. فيزيت فلسطين هاي كلش حلوة البوستر، نحملها، نجيب الملف مال الصورة ونحطها بالفايلات مال الانجن. نقدر بكل بساطة بس نجيب الصورة ونحطها بالماتيريال، ونظل دايسين كليك يسار هنا ونسحب واير ونحطه بالبيس كولر بالاول وحدة. وندوس ابلاي وندوس سيف، راح تصير الديكال الخاصة بينا. نقدر نحطها على العالم بشكل عادي، ومثلا نحطها على الحائط. نقدر نجيب مثلا هذا التكسير الحائط نقدر نحطه فوق البوستر، وبيجي بكل بساطة تصنع ديكال خاصة بيك من أي صورة، أي شيء يعجبك تقدر تحطه باللعبة. طبعا اكو شيء جدا مهم اريد اقوله، كنت اقدر اقوله بداية المقطع، بس ممكن يجون اشخاص يعني ما يريدون يتعلمون حقيقة، بس جايين يعني يضحكون على نفسهم. فما دامك صرفت 40 دقيقة من وقتك، فيعني انت تريد تتعلم من صدق، راح اسوي ديسكورد اذا تقدر تدخل له، يعني نبني كوميونيتي صغير، يعني حتى لو نصير 10 اشخاص او مثلا 100 شخص عادي، يعني حتى انتو تعلموني شغلات واتعلم الثاني، لان انا اؤمن بان المجموعة يتعلمون احسن من شخص واحد يتعلم وحده. لان واحد منكم ممكن مثلا يصرف ساعة من وقته حتى يتعلم شغلة، ويجي بكل بساطة مثلا يجيب 4 دقائق يقولها الشخص الثاني، وهذاك الشخص الثاني يتعلمها. فتخيل كل الناس تمشي على هذا المبدأ، فرح يصير يعني مجتمع ما صاير قبل. وافرض مثلا صارت عندك مشكلة، صدقوني هاي صايرة بيت، تضيع ايام من وقتك وما تلقى حل للمشكلة، او مثلا ساعات ساعتين 3، وشخص ثاني صاير عنده المشكلة يقدر يقول يحل لك اياها ب30 ثانية. فهاي هي تصير اهمية المجتمع هنا. والكوميونتي راح يصير ما بي يعني كلام كثير، يعني ما تضيع وقتك بيه. راح تكون رومات مغلقة يعني، وننشر بيها بس الأشياء جدا جدا مهمة. يعني يمكن بالأسبوع مرة تدخل على الكوميونتي تشوف أشياء ممكن تفيدك، يعني لو ظلت تبحث شهر كامل يمكن ما تلقاها. فإحنا نحاول نبني هيج كوميونتي بأن نحقق أكبر استفادة من هذا الكوميونتي، المجتمع اللي راح نسويه. فإذا قدرت ادخل للديسكورد راح يكون رابط بالوصف. شوف هذا القسم من الفيديو، هذه السيرفيسز، هاي الماتيريالز، اكو انواع كثير من الماتيريالز. هذا القسم من الفيديو الناس هواي تشوفه معقد يعني، فانت شي طبيعي اذا ما فهمته من اول مرة، هو بسيط جدا بسيط راح تشوفه. تقدر تعيد هذا الجزء اكثر من مرة اذا ما فهمته. ما راح نشرح شلون تستخدم هذه مال كويكسل. لازم تتعلم شلون تصنع ماتيريال من الصفر حتى تفهم شنو يعني ماتيريال. بعدين راح اعلمك شلون تستخدم هذه مال كويكسل. نفتح الملفات مالتنا، نروح على الستارتر كونتنت، نلقى هنا ملف اسمه ماتيريالز. احنا نسوي ملف ثاني جديد نسميه ماي ماتيريالز، ندوس كليك ايمن ونسوي ماتيريال نسميها مثلا color، ندوس دبل كليك عليها تنفتح هذه الواجهة مال صناعة الماتيريالز. تقدر بالسكرول تقدم الشاشة وتبعدها.
بالكليك الأيسر تسوي تحديد، وبالكليك الأيمن تحرك الشاشة مالتك، وهذا الزر يظهر لك أوامر. هذه الأوامر نقدر نستخدمها تعطينا أشياء معينة. إذا نروح على هذا الكونستانت 3 فيكتور نحطه، هذا يعطيك أمر مال تغيير الألوان، يعني ينطيك بيه ألوان. فإذا ندوس كليك أيسر ناخذ الواير ونحطه على البيس كولر، راح نقدر نغير الماتيريال، لون الماتيريال مالتنا. فمثلا نختار أي لون، راح تلاحظ بأن اللون يظل أسود، ما راح يتغير بهذه الكرة. إذا رفعنا هذا السلايد الأسود نرفعه فوق، كل ما نرفعه كل ما يصير اللون يعني أقوى. وهذاك السلايد اللي على اليسرى هم ترفع فوق يصير اللون يعني غامق أكثر. عموما ندوس أوكي. إذا ناخذ هذا الماتيريال اللي سويناها نحطها على الأوبجكت مالتنا، راح تشوف بأن رجعونا على الديفولت لاير، ما حطينا أي لون. هذا لأن إحنا ما مسوين أبلاي للماتيريال مالتنا، نسوي لها أبلاي ونسوي لها سيف إلا تنحط بالعالم مالتنا. يعني نحاول نحطها مرة ثانية، راح تشوف تغير اللون حاليا. هذه أبسط طريقة لفهم الماتيريال. يعني هو الماتيريال هذا شغلها تنطي أشكال وألوان معينة للأوبجكتات. إذا حبينا نغير اللون مثلا نسوي أحمر أو أي لون ثاني، ندوس سيف. إذا دسنا سيف مباشرة راح يسوي أبلاي من وحدة، راح تشوف تغير اللون بالعالم. وإذا ظلينا ضغطين رقم 1 وضغطنا الكليك الأيسر راح نحط هذا النود، وإذا ناخذها الواير ونحطه على الميتاليك ونكتب 1، راح تشوف بأن هذه الكرة صارت تلمع. فالميتاليك إذا حطيناه 1 الكرة تصير تلمع، إذا رجعناه 0 الماتيريال ترجع بشكلها الطبيعي. نضغط ضغطين 1 وندوس الكليك الأيسر نضيف نود ثانية. بهذه راح نحطها بالرفنس، يعني خشونة الأوبجكت هنا راح نتحكم به. إذا نتركها على 0 الأوبجكت يصير مو خشن، يصير يلمع. إذا كتبنا 1 راح تصير خشونة بالماتيريال مالتنا، مثل ما تشوف بعد ما تعكس ألوان تصير رف. إذا حطيناها 0.5 تصير بالنص، يعني مثلا نحط ميتاليك ونكتب 1 بي راح يصير شكلها بهذه الطريقة. وإذا نريد نسويها مثل المرآة مثل الجامع نروح على رفنس ونسويها 0 مثل ما تشوف راح تصير تعكس الأجواء. بالعادة الميتاليك تكون لو 1 لو 0، يعني لا تحاول تحطها بين 1 و0، أفضل تحطها لو 1 لو 0. فنرجعها هسه 0. إذا نريد نضيف يعني تكستشر أو مثل التراب فوق الماتيريال مالتنا، نفتح الملفات مالتنا نروح على الستارتر كونتنت، نروح على التكستشرز ونضيف هذا النويز مثلا. إذا ناخذ الواير ونحطها بالرفنس مثل ما تلاحظ راح تشوف بعد صار اكو مثل غبار مثل التراب على الماتيريال مالتنا. ندوس ابلاي، ندوس سيف، نروح على العالم مالتنا مثل ما تشوف نضاف يعني غبار على الاوبجكت مالتنا. نفتح الفولدرات مالتنا، نروح على الملف ماي ماتيريالز، نضغط دبل كليك على الماتيريال مالتنا نفتحها. هسه مثلا ما نريد نحط لون، نريد نحط غير شي بدال هذا اللون، فنمسح اللون مالنا، نروح على التكستشرز ومثلا ناخذ هذا اللون الخشبي نحطه ونربطه بالبيس كولر بأول وحدة، ندوس ابلاي، ندوس سيف. مثل ما تشوف بأن تغيرت الماتيريال، صارت خشب وعليه شوية تراب، يعني صار فد شي حلو. يعني بهذا الطريقة صنعنا ماتيريال مال خشب. هسه ألف مبروك، صنعت أول ماتيريال خاصة بيك. هسه نمسحها، حطها مكان مالك. راح نسوي ماتيريال ثانية نمسحها.
نحددها ونسويها delete، نرجع على التكستشرز. مثلا اذا رحنا على هذه التكستشر مال الحائط، هاي مال مثل التكستشر مال الحائط، اذا تشوف 3 يشابهن واحدة بصف اللخة، راح نحددهن كلهن، ناخذهن ونحطهن بالماتيريال مالتنا. بالعادة دائما الملونة هي التكستشر، تحطها وين؟ تحط الواير بالبيس كولر، اضغط ابلاي وندوس سيف. اذا رحنا شفناها بالعالم مالتنا، مثل ما تشوف عبالك صورة وحاطيها على اوبجكت، يعني فتشير كلش مو حلو. ومثل ما تشوف بان الماتيريال مالتنا كلش كبيرة، فهسه راح نتعلم نصغر الماتيريال، نعرف شلون نتحكم بحجمها. نضغط كليك ايمن على هذه المساحة الفارغة، راح تطلع مال البحث، نكتب texture coordinate، راح تظهر لنا هذه. نضغط عليها، نكتب ونظل ضاغطين الواحد وندوس كليك، نحط هذه الكونستانت ونكتب multiply ونحطها. نحط coordinate بالاي والكونستانت مالتنا بالبي، ونحطها باليوفيات، نحطها بكل اليوفيات مال التكستشرات مالتنا بثلاثتهن. نرتب شكل الماتيريال مالتنا حتى تطلع احلى. نضغط كليك على هذا الكونستانت، اذا كتبنا رقم 3 مثلا، نضغط ابلاي وندوس سيف، نرجع على الماتيريال مالتنا نشوفها صارت اصغر. حتى ننطي الماتيريال مالتنا شكل افضل، لازم نربط هذه البيضة دائما تكون بالرفنس، والبنفسجية دائما تكون بالنورمال. فنربطهن، نرجع نشوف التكستشر صارت بيها ظلال وصارت واقعية أكثر. نعدل الحجم مال المجسم مالتها حتى تظهر بشكل أفضل. مثل ما تشوف بأن كملنا الماتيريال مالتنا على أكمل وجه. هسه ما دام سوينا الماتيريال مالتنا، فما نريد نظل كل ساعة ندخل الماتيريال نعدل شي ونرجع نشوف النتيجة. نريد النتيجة تظهر بشكل مباشر قدامنا حتى نقدر نعدل عليها ونعرف شنو الحجم المناسب اللي نريده. فنقدر نسويها بطريقة بأن نصنع ماتيريال انستنت. ندوس كليك ايمن على الماتيريال وندوس على الماتيريال انستنت اول وحدة، ناخذها ونحطها على الاوبجكت، وندخل على الماتيريال مالتنا الأولى، نسوي لها بارامتر، يعني مثل الزر نسوي هذا مال التكبير والتصغير. إذا ضغطنا دبل كليك عليها، راح نفتح الماتيريال انستنت ونقدر نعدل الحجم براحتنا بشكل مباشر، تطلع ريل تايم على اللعبة. وبعد إذا نريد نعدل اللون مباشرة، لازم نروح نضيف بالماتيريال مالتنا خاصية تعديل اللون. نروح على الماتيريال، نحط ال 3 فيكتور هاي اللي حطيناها بالبداية نفسها، ونظل ضاغطين الام وندوس الكليك الايسر، راح نحط ملتبلاي. هاي الملتبلاي اللي تربط بين شغلتين، فاحنا راح نربط نحط اللون بالاي والتكستشر مالتنا نحطها بالبي، نربط الملتبلاي بالبيس كولر. راح تلاحظ بان الكرة مالتنا الماتيريال لونها اسود، فندخل على تعديل اللون ونرفع هذا السلايد، نرفعه فوق، نسويها كبارامتر حتى نعدلها مباشرة من اللعبة، ونرجع للعبة مالتنا. ومثل ما تشوفون نقدر نغير اللون مالتنا بكل بساطة. ومن فوائد هذه الماتيريال انستنت اللي سويناها، مثلا إذا نسخنا هذه مالتنا نسويها مثلا 4 نسخ، ونلغي الماتيريال من هذين المجسمات الثلاثة. إذا حطينا الماتيريال على هذه، هن نفسهن، تشوف ان نفسهن، بس واحدة ماتيريال عادية وواحدة ماتيريال انستنت. فاذا حطينا ماتيريال عادية على ذن ثلاثتهن وحطينا ماتيريال انستنت على هذه وحدها، راح تشوف بس هي تتغير اللون. واما اذا سوينا العكس، بان راح نقدر نغير بالماتيريال انستنت، يعني نغير اكثر من اوبجكت الوان. يعني اذا عندنا اشياء كثير نريد نغير، سواء نريد نغير الوانها، بس نغير الماتيريال انستنت راح كل شيء يتغير. وحتى ما نظل نسوي ماتيريال من الصفر كل مرة نسويها من الصفر. هالماتيريال اللي صنعناها بس نسوي لها نسخ دوبليكيت ونسميها ماستر ماتيريال. اوكي، ندوس اوكي عليها، وهذه ندخل عليها الماستر ماتيريال. بس نروح نسوي التكستشر وذن الثلاث التكستشرات، نروح نسويها بارامتر، نصنعهن كلهن، نسويهن بارامتر، نحددهن كلهن ونضغط كليك ونسوي لهن بارامتر. نكتب على هذه نورمال، ونكتب على بالنص رفنس، ونكتب على الأولى كلر.
بهذا الطريقة صنعنا ماستر ماتيريال، نسوي ماتيريال انستنت، ويعني بعد كل ما نريد نسوي ماتيريال ثانية ما نسويها من الصفر، بس نروح نجيب التكستشر مالتنا، نفتح الماتيريال ونحطهن بدال ذني الثلاثة، وذاتس ات، سوينا ماستر ماتيريال حتى نسرع شغلنا. نصيحة أخيرة، إذا ضغطنا دبل كليك على هاي التكستشر تطلع لنا يحددوها بالملفات، ندخل عليها. هاي التكستشر الكولر هاي دائما تكون RGB، فهذا الصح، دائما نتأكد بأن هو موجود، هذا الصح. والرفنس هم نضغط دبل كليك عليها راح يفتح لنا اياها بالفايلات. هذه اسم محطوط عليها صح على RGB، لازم نشيله، ما يصير تحط صح ورا ما نسوي التغيير ونشيله، ندوس سيف حتى نحفظ التغيير. راح يقول لك اكو خطأ بالماتيريال، ما يصير هيك تصير، فتضغط عليها، تروح على الديتيلز مالتها وتسويها لينير كلر، والاخير النورمال هم نشيل RGB. وبهذه الطريقة أصدقائي تعلمنا شلون نسوي ماتيريال بشكل كامل وشلون نضبط إعداداتها. فإذا رجعنا لكويكسل نريد نتعلم شلون نضيف هذن الآلاف الماتيريالز بكويكسل، شلون نحطهن مثلا بلعبتنا. إذا نحمل أي ماتيريال، مثلا إذا حملنا هذه الماتيريال وبعدين نضيفها للبروجكت مالتنا ونفتح الفايلات مالتنا، نروح على ملف الميجا سكانز ونلقى ملف جديد اسمه سيرفيسز، ندخل عليه نلقى الماتيريال مالتنا، ومن نضغط دبل كليك على الماتيريال تنفتح الخصائص مالتها. وهنا نقدر نغير الالوان، نقدر مثلا نغير الحجم مالتها، مثلا نسوي الماتيريال اصغر لان لسه كلش كبيرة. اذا رحنا على اول وحدة هاي تايلينج، اذا ندوس عليها صح ونفتحها راح تطلع ارقام. فمثلا إذا كتبنا بالإكس والواي 5 ونكتب بالواي 5، راح نشوف الماتيريال مالتنا تصغر. لا تحاول تزيد الأرقام بالسلايدر، يعني تصعدهن وتنزلهن، لأن الماتيريال راح تصير مو حلوة. فاكتب أرقام معينة وحاول دائما تخلي الإكس والواي متشابهة. وإذا تريد تغير الألوان، هذين الخيارات تغير بيها على اللون اللي يعجبك. ولحد هذه النقطة شباب شرحنا كل شيء عن الماتيريالز، وحبيت أسوي عالم بسيط. راح أسرع الفيديو لكم حتى نشوف بهذه الأشياء اللي تعلمناها صنعت عالم هيك بسيط، حتى نشوف شنو نقدر نصنع بهذا اللي تعلمناه. فراح أسرع الفيديو وتشوف شنو سويت. مثلا أول شيء حطيت الشارع، عدلت الماتيريالز، وبعدين حطيت الشجر، ظليت أعدل بالشجر، وغيرت لون السماء والإضاءة والغيوم وهذه الأشياء. ويعني ما ضفت شي جديد، يعني حرفيا هذا اللي تعلمناه كله طبقته وصنعنا منظر كلش حلو. بعدين عدلت الألوان مال الأشجار، حطيت أرضية، ظليت أعدل بالألوان مال الأرضية حتى تتناسق ويا المنظر. وبعدين حطيتها على طول الطريق، لأن دائما بصف الشارع دائما يصير طين. قعدت أرتب بالعالم، أضيف أشياء جديدة، أحط شجر، يعني أسوي العالم متكامل. ومثل ما تشوفون يعني بهاي البساطة صنعنا عالم كلش حلو. وبعدها رحت على كويكسل نزلت ديكالز، لأن بالعادة الشارع ما يكون نظيف لهالدرجة، يعني يصير بيه أوراق شجر، أشياء فطور معينة. وعدلت الإضاءة، رتبت الإضاءة من جديد، وحطيت الديكالز رتبتها، ولعبت بالألوان، عدلت الألوان من جديد. وبهذا الطريقة مثل ما تشوفون كلش بسيطة، تقدر تصنع عالم، أي شيء يعجبك تقدر تصنعه بهذا الساعة اللي تعلمتها ومساعدة منصة كويكسل. أي شيء بدماغك تقدر تصنعه. ونصيحة إذا ردت مثلا تسوي أجواء معينة أنت تبنيها حتى تطبق اللي تعلمته يعني وما تنسى، لسوي نفس هذا، حاول يعني تطلع الفكرة وبعدين تنفذها، وحاول توصل إلى أفضل شيء ممكن يطلع من هذه الفكرة. طبعا آسف لأن ما شرحت بالضبط شنو سويت بهذا السين، لأن راح ياخذ الوقت كلش كثير، واحنا اوريدي راح نتعلم شلون تصنع العالم. فبس حبيت اشوفكم بان بهذه الساعة شنو تقدر تسوي. مثل ما تشوف راح يخلص العالم، وهذه هي النتيجة النهائية اللي طلعناها.
طبعًا أكو شغلة مهمة كثير ناس يتجاهلوها، هي تنظيم وترتيب وكيفية التعامل مع الملفات، يعني شغلة كلش مهمة بالشغل على الunreal engine وكثير ناس يتركوها، فإحنا راح نخصص قسم بأن نتعلم شلون نتعامل مع الملفات داخل المحرك. أول شي نحتاج نسويه نضغط على الcontent تظهر لنا كل الملفات، نسوي ملف جديد نسميه main، يعني هذا الرئيسي، الملف الرئيسي مالنا، نحدد الملف مالنا ونسويه add to favorite، يعني نسويه بالمفضلة. إذا فتحنا هذه من فوق راح يطلع الملف مالنا بالملفات المفضلة حتى نوصل له بسهولة. يعني نسوي فولدر جديد داخل هذا المين نسميه SM يعني static mesh، ونسوي ملف ثاني نسميه BP يعني blueprint، هذا نسوي للبلوبرنت. نسوي واحد ثالث نسميه maps، هذا حتى إذا نصنع ليفل جديد نحفظه هنا. ونسوي ملف رابع، هذا الملف الرابع نسميه materials، هذا الملف اللي نحط الماتيريالز مالتنا بيه. وآخر ملف نسميه textures، نحط التكستشرز هنا. وداخل الماتيريالز نفتح الماتيريالز نسوي ملفين جدد، نسوي واحد نسميه نحط هاي الشغطة جوا نسميه ماستر يعني ماستر ماتيريال، والثاني نسوي underscore instant يعني material instant. بهذه الطريقة تكون ترتيب الملفات. إذا تريد تنقل ملفاتك اللي إحنا سويناها بشكل عشوائي بالبداية my decals نريد نحطهن بالماتيريالز، نجي ناخذ الملف نظل ضاغطين عليه كليك أيسر ونحطه بالماتيريالز ونضغط move here. أوكي، بعد ما نقلت الديكالز والماي ماتيريالز الملفات اللي سويناها بالبداية، حاليا بعد ما نحتاج الستارتر كونتنت الملف اللي ضفناه. فإذا نروح نريد نمسحه راح يقول لنا عندك materials تستخدم textures راح تمسحها، يعني يعطينا تحذير. فش نسوي؟ لان احنا استخدمنا التكستشرز بالستارتر كونتنت استخدمناها بالماتيريالز صنعناها، في ما يصير نمسحهن لان الماتيريال مالتنا هم راح تمسح وياها. فالمفروض شو نسوي؟ نروح ننقل التكستشرز بالستارتر كونتنت، نروح ننقلها وين؟ بالمين فولدر مالتنا. فاذا حاولنا ننقله ما راح ينقل. ليش؟ لان احنا عندنا ملف اسمه textures بالمين وما راح ينقل الملف، لان ما يصير تسمي ملفين بنفس الاسم، ما يصير تسمي ملفين بنفس الاسم، فلازم تغير الاسامي مال الملفات. فش نسوي؟ نروح نغير الملف اللي بالمين نسميه my textures وننقل هذن الملفات بالستارتر كونتنت التكستشرز عادية ننقلها. هسه نمسح الستارتر كونتنت بشكل طبيعي، راح ينطيك بعض التحذيرات دوس عليها اوكي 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 كلها راح ينمسح. راح تحتاج تمسحها مرة ثانية، راح تبقى بعض الملفات، فتروح مرة ثانية على ستارتر كونتنت وتدوس له ديليت راح ينمسح نهائيا. مثل ما نشوف بالملفات مسحنا ستارتر كونتنت. ورا ما تسوي مسح ونقل كثير مثل هيجي دوس كليك ايمن على الكونتنت وسوي له فيكس على مود خاف تصير اخطاء حتى تتفاداها من تضغط فيكس ريدايركتوري فولدرز. وهسه خلصنا من تعديل الملفات، هسه نعدل الاوتلاينر مالتنا، نحط هذني المجسمات مال البلوك اوت بملف واحد يعني بنفرقهن كلهن نحددهن وننقلهن بالبلوك اوت 01. هذا البوست بروسيسنج هسه ما نحتاجه حاليا. هاي السكاي ما نحتاجها، وهذني نشيلهن نحطهن بالبلوك اوت ونمسح الملفات اللي ما نريدها. هذن المربعات الزرق الثلاثة ما نحتاجهن نمسحهن، وهذا نشيله نحطه بالبلوك اوت. وعندنا هذا التكست هذا بالبداية ما نريده نمسحه. هذا هو رتبنا فايلاتنا. نسوي ملف جديد نسميه اكسترا نحط بيه الاشياء الزايدة. هسه مثل ما تشوف عندنا فايلات مالتنا رتبناهن، رتبنا الاوتلاينر مالتنا. وحاليا ورا ما تعلمنا شلون نرتب الفايلات راح نتعلم شلون نضيف الفايلات للبروجكت مالتنا، وبعدها راح نتعلم شلون ننقل الفايلات من بروجكت لبروجكت ثاني.
إذا أردنا نضيف texture معينة، بس نضغط هذي الزر مال import، نروح على الملف الbuild textures، نحددهن التكستشرات مالتنا وندوس open، مباشرة راح يروح للفايل مالتنا. وإذا أردنا نضيف static mesh، نروح على الملف مالنا مال sm، بس نشيل ملف ال fbx ونحطه بالفايلات. نشوف السيتنجز كله طبيعي ما بيجي، بس ال do not make material هاي نسويها، وهذا هو نضيفه. نحط الستاتيك مش مالتنا، نكبر حجمه، وأيضا نحدد التكستشرز مال الأوبجكت مالتنا مال المجسم، نضيفهن بنفس الطريقة. ونسوي ماتيريال عادية مثل ما تعلمنا شلون نسوي ماتيريال، يعني بالقسم مال ماتيريالز. إذا أنت بديت من هذه اللحظة ارجع للقسم مال الماتيريالز حتى تعرف شلون تسويها. نحددهم كلهن، نحطهن ونربطهن. البيس كولر نحطه بالبيس كولر، وعندنا هذا الميتاليك نحطه بالميتاليك، ونحط الرفنس نصعدها فوق، الرفنس نحطها بالرفنس، وأيضا النورمال نحطها بالنورمال. ندوس أبلاي وندوس سيف، ونحط الماتيريال مالتنا على البوكس. وبهذه الطريقة عرفنا شلون نضيف المجسم وشلون نحط الماتيريال عليه مثل ما تشوف. وهسه نتعلم شلون ننقل الملفات من بروجكت لبروجكت ثاني. فنسوي بروجكت جديد ونفتح البروجكت الثاني، اثنينهن نفتحهن بنفس الوقت. افرض نريد ننقل هذا الملف المين، نريد ننقله بالبروجكت الثاني، فشو نسوي؟ نضغط كليك ايمن عليه ونسوي مايجريت، وندوس يطلع لنا يقول لنا هذه الملفات اللي تريد تنقلها، ندوس اوكي. يقول لنا حدد الفايل اللي تريد تنقل إليه، فنروح للبروجكت الثاني، ندوس على الكونتنت، ندوس كليك أيمن عليه وندوس شو ان اكسبلورر، وننسخ الباث مال الملف نحطه هنا وندوس انتر. راح يطلع لنا الملف اللي نريده. ندوس select folder، راح يقول تريد تنقلهن كلهن، نقول له yes all. من ندوس يس اول مثل ما تشوف المين اللي كان بالبروجكت الاول اللي انتقل الملف كله هو الاشياء مالته للبروجكت الثاني. وما دام تعلمنا شلون ننقل الملفات البروجكت الثاني بعد ما نحتاجه، فنروح عليه ندوس كليك ايمن ونروح على الفايلات مالته ونرجع خطوة بالملفات ونمسحها بشكل طبيعي. طبعا اكو طريقتين حتى تصنع العالم بيها. تقدر تروح على ملف مال المابس، تدوس كليك ايمن وتسوي نيو ليفل، تدخل عليه وتطلع لك هاي تحفظ التغييرات، تدوس سيف، راح ينفتح لك ليفل جديد من الصفر حرفيا، حتى اضاءة ما بي. اذا تشوف الاوتلاينر فارغ، كله فارغ. بهذه الطريقة تصنع ليفل من الصفر. اذا تريد تصنع ليفل بس بي اضاءة، يعني تروح على الفايل، تروح على نيو ليفل وتدوس بيسك وتدوس كرييت. بهذه الطريقة راح نصنع عالم داخله بس الإضاءة. إذا نريد نحفظه ندوس كنترول اس، نسميه مثلا لاندسكيب ونحفظه داخل ملف المابس مالتنا. كملنا الليفل مالنا مثل ما تشوفه موجود بالفايلات. نمسح هذه ما نحتاجها. نريد نصنع أرضية العالم. هسه نروح على هذه الخانة الفوق ونضغط على اللاندسكيب. إذا فتحناها منا مثل ما تشوفون تقدر تصنع أرضية العالم، وتقدر من هذا الخيار تسويها أصغر أو أكبر. تريدها 7 باي 7 أو أي أحجام براحتك، تختار الحجم اللي تريده. احنا راح نسوي حجم صغير حاليا وندوس كرييت. طبعا هسه نقدر نعدل على شكل الماب مالتنا بهذه الأدوات كلها. مثلا إذا ضغطنا على أول أداة وضغطنا كليك الأيسر راح نسوي مثلا مثل الجبل. وإذا استخدمنا هذا السترينث نقدر نقلل قوة الفرشات مالتنا، يعني نقلل القوة مالتها. وإذا ضغطنا شيفت نقدر بالعكس نقدر نحفر جوا الأرضية مثل ما تشوفون. فهذه الأدوات. طبعا إذا نقصنا هذا السلايدر راح يقلل نعومة الفرشات، والسلايدر الفوق يصغر الفرشات ويكبرها. وعندنا التول الثانية الأكثر أهمية هي السموث
هاي إذا نستخدمها مثلًا نقلل القوة مال الsmooth نقدر ننعم الحواف مال العالم مالتنا إحنا ونبني. مثلًا يعني بدت تظهر لكم صورة معينة، مثلًا إحنا نبني حاليًا جبل بصفه نهر مثلًا، الطولة الثالثة اسمها flatten، هذي تخليك تسطح الlandscape تخليها مسطحة مثل ما تشوفون، ولا تهتم هذا الظلال المو حلوة هاي بعدين نقدر نوخرها إذا استخدمنا الsmooth عليها مثل ما تشوفون، يعني تروح بشكل بسيط. وعندنا هاي الراب التولة الرابعة، إذا ضغطنا كليك على اليمين هنا وكليك على اليسار على الجبل راح نسوي مثل الطريق، وهذه الأداة مال الرامب عموما نوخرها، ما نحتاج رامب هسه حاليا ما راح نستخدمه. وإذا رحنا على الخيار الفوق اللي اسمه مانج راح نقدر إذا نضغط على اد وندوس كليك راح نقدر نضيف بلوكات جديدة للعالم، وإذا دسنا ديليت راح نقدر نمسح بلوكات معينة من العالم. وراح نرجع على السكولبت وراح نحاول نبني العالم، وراح أسرع الفيديو لأن راح أستخدم نفس الأدوات، بس نحاول نبني عالم معين وأرجع لكم. حاليا إذا ردنا نضيف النهر لازم نروح على السيتنجز، نروح على البلجنز ونكتب واتر، وهذه ندوس صح عليها راح يقول لنا رست البرنامج، ورا من ندوس صح نرسته بشكل طبيعي، ندوس سيف نسوي له إعادة تشغيل، ومن نفتحه نروح على ملف المابس مالتنا ونفتح الليفل. راح نروح على هذا الخيار ونبحث هنا واتر نكتب، وراح يطلع لنا مباشرة. ناخذ هذه البلين مباشرة نحطها بالعالم، نكبرها نحطها على حجم النهر مالتنا مثل ما تشوفون صار عندنا نهر بكل بساطة. بس نعدله نرتبه شوية ونعدل الإضاءة نحطها مثلا باتجاه الكاميرا. اوكي شباب، هسه بما انه صنعنا العالم هسه لازم نصنع الماتيريال مال العالم، فنروح على المين نروح على ملف الماتيريالز ونسوي ملف جديد نسميه m_landscape. ندخل على هذا الملف نسوي ماتيريال جديدة وندخل عليها ندوس دبل كليك نفتحها ناخذها نحطها فوق حتى تصير اكبر. اول شي لازم نسوي طبعا الماتيريال مال لاندسكيب تقريبا تشبه الماتيريال العادية بس بها اختلافات قليلة. اول شي لازم نضغط على هذا الصح حتى نسوي ماتيريال اتريبيوت، وبعدها نسوي بلند لاير. هذه البلند لاير راح نحط بيها اكثر من ماتيريال، يعني اذا نستخدم مثلا عشب ومثلا طين نربطهن باللاير بلند، وبعد ما نحطها ندوس عليها نضغط على هذا الزائد، وبعدين نفتح الاندكس هذا السهم الجوه نفتحه ونكتب الاولى اجراس لان هي راح تكون العشب، وندوس الزائد مرة ثانية ونضيف نكتب ديرت لأن اللاير الثاني راح يكون طين. بعدين ندوس كليك أيمن ونضيف نود اسمها make material attribute ونضيفها، ندوس كنترول سي عليها ننسخها، ندوس كنترول في نلصقها هنا نحطها جوا. نربط الماتيريال اتريبيوت اثنيناتهن باللاير بلاند، واللاير بلاند نربطها بالنود الرئيسية. الى الان هذه هي طريقة عمل الماتيريال لاندسكيب. بعد نضيف الماتيريال بالطريقة العادية اللي تعلمناها شلون نسوي الماتيريال. اذا رحنا على الملفات اذا تذكرون حطينا التكستشرز بالملف اسمه ماي تكستشرز، وندخل على التكستشرز اذا نحط مثلا عشب وايضا نحط طين نربطهن اثنينهن بالبيس كولر والنورمال. ورا ما ربطناهن نظل ضاغطين الواحد كالعادة نضيف الرفنس ونكتب واحد عليها
لأن الرقم الديفولت هو 1 بالرفنس عمومًا. وبعد إذا تتذكرون بعد ناقصين حاجة بأن نضيف بارامتر لتعديل الحجم، يعني إذا نريد نعدله، إذا نريد نسوي material instant ونعدل الحجم حتى نقدر نعدله مباشرةً، فنحط texture coordinate أول شي، نظل ضاغطين الM نحط وحدة فوق ووحدة جوا، وأيضًا نظل ضاغطين ال1 نحط وحدة فوق ووحدة جوا، كلهن نربطهن بشكل طبيعي. هسه نكتب 1 على مال الحجم، نسويها حجمه 1، نربطهن باليوفيات مال الجراس، ثانية نربطها بالديرت ونسويها بارامتر 2 وبهذه الطريقة بكل بساطة مثل ما تشوفون سوينا لاندسكيب ماتيريال. بعد ما نروح على الملف اللي حفظنا بيه الماتيريال، نلقى هذه الماتيريال السوداء، شو نسوي؟ نضغط على اللاندسكيب، نسوي كليك عليها، نرفع هذه شوية، نروح على هذه الخيار مال اللاندسكيب ماتيريال، نشيل الماتيريال مالتنا ونحطها بهذا المربع، ومثل ما تشوف كل شي صار اسود، هذا شي اعتيادي. هسه لما نطبق الماتيريال مالتنا نروح على خيار اللاندسكيب، وبعدين نروح على بينت هذي فوق، وبعدها نختار العشب مالتنا، نضغط على هذا الزائد ونحط اول خيار، راح هو يحفظ لنا اياه بشكل مباشر. احنا بس ندوس سيف، ومثل ما تشوف راح يطبق العشب على اللاندسكيب مالتنا. اكو هواي اعادة بالتكستشر هذي، يعني شكلها مو حلو. حتى نخفف من هذا الشي نقدر نسوي ماتيريال انستنت من الماتيريال مالتنا، وبعدها ناخذها ونحطها بمكان الماتيريال مال اللاندسكيب. ومثل ما تتذكر احنا حطينا بارامتر للحجم، فنسوي حجمها 0.3 مثلا، وراح يكبر حجم التكستشر مالتنا، وراح نتخلص من هذا الإعادة بالتكستشر. وبعد نروح على الديرت نضيفه بنفس الطريقة القديمة اللي ضفنا بها العشب، وإذا ضغطنا على الديرت شوية نصغر الفرشات مالتنا، وهسه مثل ما تشوف نقدر نرسم على اللاندسكيب مالتنا التكستشر مال الطين. ويراد لك شوية وقت ولازم تعتني بيه حتى تطلع منظر كلش حلو. وايضا اذا نريد مثلا ندوس على بلاي، نقدر نلعب بكل بساطة، نلعب بالليفل مالنا، نسوي له تيست، نشيكه ونشوف شنو الوضعية بيه. نروح على الفايلات، نروح على الستارتر كونتنت، نفتح المابس ونرجع للماب مالتنا القديم حتى نشرح اول خطوة بصناعة الليفل، البلوكينج. شنو يعني؟ البلوكينج عبارة عن بناء أولي للمرحلة حتى تسوي لها تيست، تختبرها بأن حلوة المرحلة، ممتعة لو لا. لأن كثير ناس يتوقعون بأن إذا الجرافيكس حلو مال المرحلة أكيد يعني راح تطلع حلوة، وهذا الشي جدا خطأ. الجيمرز الحقيقيين يعرفون هذا الشي. الجرافيكس مو كل شي بالألعاب، لازم تجرب الليفل حتى تشوفه ممتع أو لا. لأن إذا أنت بنيت الليفل مالك بدون ما تسوي له بلوكينج وتسوي له تيست وتجربه، وناس غيرك تجرب الليفل، لأن مو بس أنت اللي تحكم عليه بأن الليفل حلو لو مو حلو، لازم على الأقل 4-5 أشخاص يجربونه. عموما إذا بنيته بدون البلوكينج ممكن بالنهاية راح تتفاجأ الليفل مالك كلش حلو لكن مو ممتع. وهذا الشي يصير بكثير ألعاب كلش جرافيكسها حلو ومو ممتعة، تلعبها ربع ساعة وتسد اللعبة. فأهم شي من أنت تسوي بلوكينج تختبره أكثر من مرة، تشوف تعدل عليه، تشوف أشياء معينة. أهم شغلتين بالبلوكينج، تشوف كبر الأحجام مال المجسمات مقارنة باللاعب مالتك. لأن إذا بنيت بدون ما تسوي له تيست ممكن يطلع المجسم كلش كبير، يعني تطلع المرحلة كلش كبيرة ولاعبك صغير حيل. فهذه أول خطوة بأن تسوي تيست، تشيك الفيل اوف سايز مال الليفل مالتك حتى تشوف شنو المضبوط. ثاني شي تشيك بأن تشوف الليفل مالتك راح يكون ممتع
أو لأ. الفوائد البلوكينج تكون كثيرة، أهمها تسريع شغلك وتسهيله. عموما راح نبدي بالبلوكينج بهذه المجسمات الموجودة عندنا. اكو كثير انواع مال البلوكينج. اكو ناس تسوي الليفل ديزاين مالتها بغير برنامج ثاني ويحطوه هنا مباشرة، لان هم يحبون يستعملون غير برنامج. اكو تولز من انريل انجن تسهل لك هذا الشي، واكو الموديلينج تول اللي هي اكثر احترافية، فذيش كلش معقدة او ما عندنا وقت نشرحها. بس البلوكينج بشكل عام ما يحتاج له تكون كثير مدقق وكثير احتراف للتفاصيل، لان انت بالنهاية راح تسوي ريبليس لهذين الاشياء. فراح نبدي نسوي بلوكينج بهذني المجسمات اللي عندنا. فمثل ما تشوفون بالبلوكينج بس احرك المجسمات واعدلها واسوي شغلات انا مقرر اسويها. بالنسبة الي خطأ بين تجي تحاول تسوي ليفل وانت اصلا ما مفكر في شي معين، ما عندك فكرة بدماغك. عموما شباب، بعد تقريبا 10 دقائق هذا اللي وصلنا له. راح الليفل مالنا راح يكون بهذه الطريقة، وراح يكون الكهف داخل وادي، تقريبا وادي او شي معين، وراح تكون الاجواء مالتنا صحراوية. اوكي، وقع لاعبنا نجيب الستارتر بوينت نخليها بنص الليفل مالنا. اذا نريد مثلا نضيف هذني الاوبجكتات اللي تشوفهن قدامي، مثلا هذه راح تكون شجرة، واذا رحنا على الموديلنج تول نقدر نضيف شكل اسطواني وشكل دائري. مثلا هذا نسوي كأنما آه هذا نحط له ماتيريال زرقاء، نسوي كأنما راح تصير مكان بواحة مال مي هنا، وهذه راح تكون شجرة. بالبداية لازم ناخذ اللقطة الوحيدة اللي تكون بيرفكت، الأفضل شي ممكن، وتبني الليفل عليه، لأن أنت بالنهاية تريد تبيع فكرتك حرفيا، يعني تريد الناس ينعجبون بيها. فلازم أول ما تبدي تحط لك لقطة مين، يعني لقطة رئيسية تشتغل عليها. راح تكون هذا اتجاه الكاميرا مالتنا الرئيسي بالليفل كله، ونقدر نسوي اتجاهات واشياء ثانوية بعد ما نكمل الليفل. راح تكون منا عبارة عن فد خندق بسيط او مدخل صغير للكهف مالتنا. راح اظل اعدل بالاشكال ولما اوصل النتيجة تعجبني. وبما انه احنا صارت عندنا الاشجار سهلة، يعني مو مثل قبل لازم تروح تصممها. صارت عندنا الجبال تحطها بثواني، فبعد ما يحتاج تسوي ليفل ديزاين باشياء كلش بسيطة. تقدر تجيب المجسمات وتجربها بالليفل مالتك حتى تحس باجواء الليفل قبل ما تبدأ تصممه. نحط الشجرة مالتنا بس راح نشيل الأوراق من عندها. إذا رحنا على الماتيريال مال الشجرة وبعدين نروح على الوينتر نفعله، راح تروح الأوراق من الشجرة. عموما نحطها هنا نتركها. راح نحط الجبل مالنا اللي نزلناه بالبداية، إذا تتذكرون نحطه بهذا الاتجاه. نمسح الأرضية هذي ونصنع أرضية ثانية مثل ما تعلمنا شلون نسوي اللاندسكيب ونحطها مباشرة. راح أقلل الأرضية بأن أسويها ذني كلهن 70، حتى شلون تقول البكسلات بالأرضية أو الديتيلز بالأرضية راح تزيد بهذه الطريقة. وراح أستخدم الكويكسل بريدج
راح أنزّل منها كثير شغلات، وبس إذا شفتوا تقطيع بالفيديو مو معناها أكو أشياء أني سويتها ما أريد أعرضها، لأن أني ساكن بالعراق، الإنترنت مو كلش يعني سريع بالعراق، لازم أنتظر الشغلة اللي أحمّلها تنزل وأرجع أكمل المقطع، فإذا شفتوا تقطيعات بالفيديو هذا مو معناها أكو أشياء أني تركتها ما شرحتها. وشباب لاحظت شغلة بأن الشجرة مالتنا كانت عبارة، تحسها شجرة يعني مثل أجواء خريف وواقعة على الأشجار مالتها، ما تحسها شجرة ميتة، يعني إحنا فكرتنا بأن الشجرة بالصحراء ويابسة يعني شجرة ميتة، فنزلت من كوكسل هذي الشجرة راح تكون شكلها أحلى، ونزلت هاي النوعية مال الجبال النوعية الثانية، راح نعدل الجبال نصنع فكرة الوادي، يعني يكون الكهف بداخل وادي معين، نرتب الجبال ونحطها. طبعًا نقدر إحنا نخلّي بس الجبال وهذا هو يعني، ما نخلّي شي ورا الجبال، بس راح تحس بأن العالم مالتك مو شي كبير، يعني العالم مالك صغير، لازم نحسّس اللاعب بأن هو يعني قاعد يلعب بعالم كلش كبير، لأن هاي الصورة اللي عندنا إحنا اللي دا نشوفها ما راح تصير بعقل اللاعب، لأن اللاعب راح يجي يلقى كل شي perfect، هذي الأشياء الكلش مو حلوة هي بس قدامنا تصير، إحنا نصنع الlevel. وأقول لكم شغلة يعني هذا سر جماعة الlevel design، اللاعبين يعني يفكرون بأن أنت كل شي تصنعه من الصفر وتحطه، وهو حقيقة كل الناس اللي يصنعون ليفلات أو يصممون الenvironment والمجسمات نفس المجسم، بس يلعبون بعقل اللاعب، يخدعونه بأن يعني يغيرون اتجاه المجسم، يسوونه بطرق معينة بحيث ما يحس اللاعب بأن هذا المجسم منسوخ، يحسه مجسم جديد. فأنت إذا تريد تحط مجسم بصف مجسم ثاني بنفس المجسم لا تنسخه وتحطه بصفه، هذا ألاحظه كثير من الناس العرب يسووه، مو بس العرب الأجانب هم يعني المهتدئين بهذا الشي، بأن نفس المجسم ينسخه ويحطه بنفس المكان، هذا الشي ما يصير بعالم الألعاب، لازم تغير اتجاهه، تعكسه أو أي شي تسويه لا تخلي اللاعب يحس بأن هذا الشي منسوخ ومحطوط مرة ثانية. عمومًا راح نبدي نسوي الbackground، يعني الأشياء اللي خلف الlevel مالنا اللاعب أصلًا ما راح يلعب بيها بس راح يشوفها، لأن هذي مهمة حتى تحسس اللاعب بأن هذا المكان جدًا كبير، يعني ما يصير بأن تحسسه بأن أوكي بس هذا الlevel مالك وماكو شي ورا الlevel، ما يصير تسوي الlevel بهذا الطريقة. راح ناخذ هذي الشجرة مالتنا شلنا الأوراق منها، نحطها مثلًا فوق، نسويها مثل الأعشاب الميتة، راح نحط هذي هنا راح تكون ما يصير تصير flat، فراح تكون عبارة عن صعدة. نجرب نسوي تيست الlevel مالنا نشوف شنو وضعيته. نكمل نحط الجبال مالتنا، نعدل الجبال. بدال هذني مال الblocking نجيب جبل صغير نحطه بدال هذني الصعدة هذي ونمسحه. أوكي بعد ما نحتاج هذني نمسحهن. مثل ما تشوفون بدا يظهر شوية شوية شكل الlevel مالنا، بدا يظهر شكل الكهف مالنا، راح نخلي اتجاه الشمس شوية داخلة من هذه الفتحة. طبعًا هاي الفتحة سويناها لعدة أسباب، أهمها بأن الlevel فكرة الlevel مبنية على هذه الفتحة، حتى ناخذ منها مصدر مال light حتى نخلي الضوء يدخل من هذا المكان. طبعًا الضوء هنا جدًا مو حلو، شكله مو حلو، فإذا نفعل هذني الخيارين هذين هذا ونفعل اللايت شافت بأنه راح يصير شكله جيد. نقلل الضوء مال اللايت شافت راح تكون بهذه الطريقة. أوكي حلو.
نجيب point light راح نحطه بشكل مبدئي نقلله شوية، هذا بس حتى من نصنع نفتهم، هذا راح نشيله بعد فترة. وشغلة ثانية راح نبني داخل الكهف مجسمات تختلف عن خارج الكهف، لأن راح نبنيه كأنما مثلًا هذه مثل البتراء بالأردن، هذه الكهوف اللي تكون عدلة، بنايات داخل الكهوف. أنت لازم تاخذ فكرة من العالم الحقيقي قبل ما تبني الlevel مالتك. مثلًا تاخذ يسموه reference، فمثلًا تدور على reference خارجية حتى الlevel مالك ما يصير من عالم ثاني مو من الأرض. لازم يكون عنده connection اللاعب بين الليفل مالتك والحياة الواقعية. ننسخه هذا، نحركه ونحطه مثلا بالزاوية هنا. هذه الدقائق الجاية راح أحاول بأن أحط الجبال هذه الميجا سكانز على شكل موازي للبلوكينج مالتي، وبعدين هذه المربعات مال البلوكينج نمسحها بعد ما نحتاجها، بس حاليا راح نحتاجهن هسه حتى نبني الليفل مالنا على أساس هذه المربعات. وهذه الفتحة اللي تشوفها هذه راح تكون الخروج الرئيسي من الليفل، لأن فكرة الليفل مالنا أكشن أدفنتشر جيم، لازم أنت تكون عندك فكرة على نوعية اللعبة، مثل أكشن أدفنتشر جيم مثل أنشارتد، توم رايدر، جود أوف وار، وهذا الألعاب اللي بيها ألغاز معينة مثلا. فأنت لازم تكون عندك فكرة عن نوعية اللعبة قبل ما تجي تصمم اللعبة، قبل ما تجي تصمم العفو الليفل مال اللعبة. فما يصير تسوي فشي كلش فلات على اللعبة مال بازلز، ما ترهم، لازم تسوي أشياء معينة ويدخل من مكان يطلع من مكان. إذا حطيت مجسم معين ولاحظت باختلاف عن اللون، لاحظت باختلاف اللون عن المجسم الثاني، مثل هذا الجبل وهذا الجبل، تقدر تروح على اللون، تضغط هذا الزر مال اختيار اللون وتختار اللون، مثلا ونزيد هذا، نعدل باللون أو نسوي لون مقارب أو مشابه من الجبل الجنبه اللي راح تبني عليه، اللون اللي راح تبني عليه الليفل كله. واكو شي معين اذا لاحظت بان النانايت اذا حطيناه بالعكس راح يدخل الشمس علينا، يعني ما بي ظلال. فاكو طريقتين، اكو طريقة بان نفعل الري تريسنج وتعكس الظلال، بس هذه ما راح تفيدنا بهذا الليفل، لان الليفل مو اتجاه واحد، بين الليفل يقدر اللاعب يمشي بكل الاتجاهات. وهم اذا تلاحظ هذه البلين نفس الشيء تعكس باتجاه واحد، يعني مو تو سايد. اذا فعلنا تو سايد شادو بالاعدادات على البلين راح يصير طبيعي، بس هاي الخاصية ما موجودة بالنانايت، يعني هم خلل من عندهم، يعني ما عندنا حل لهذا الشيء. فمثل ما قلت لكم الطريقة الأولى ما نقدر ننفذها، فالطريقة الثانية الكلش بسيطة بأن نحط بلين ورا النانايت مالتنا حتى بعد ما يدخل الضوء، يعني حتى يصير شادو. فراح نتبع هذا الطريقة حتى ما يدخل الضوء من الشمس. ومثل ما تشوف هذه اختفت وطلع لنا خطأ فوق، بأن التكستشر مالتنا كلش هاي كواليتي، واحنا البروجكت مالتنا ما حاطيه بأن يتحمل هيج تكستشرز، الميموري مالتنا صارت اوفر ذا بادجت. فحتى نحل هذه المشكلة ونرفع الميموري مالتنا، نكتب هذا الأمر مثل ما تشوفه، وتكتب مثلا 3000 حتى نرفع الميموري مالتنا إلى 3 جيجا. عادي جدا، عادي تسوي 3 جيجا فوق 3 جيجا، جدا عادي تسوي. بس السبب الرئيسي بأن زادت استخدام الميموري، ترى التكستشر مالتنا احنا تركناها 8K، وال 8K مثل ما قلنا كلش كثير للألعاب. من هذا الطريق راح تكون نهاية المرحلة، بس ما راح نحط لها تركيز حاليا، بعدين راح نركز عليها.
راح نسد هذا الجبل ونخلي بأن إحنا قلنا وادي تحت الأرض، يعني مو مستوى سطح الأرض، يعني لازم يكون شوية جوا الأرض. فراح يكون بأن على أساس شلون طريق أو مثل المنجم أو فد شي، و ويعني نسده، نسويه عبارة مثلًا عن طريق منهار عليه، يعني شي محفور ومنهار. فهذا بعدين راح نسويه هنا، ونخلي اللاعب يعني إذا يريد يصعد لازم يسلق من هنا. فإحنا لازم تكون عندنا فكرة عن اللعبة قبل ما نبني الlevel مالتنا. فإحنا راح نفرض بأن اللعبة مالتنا مثل توم رايدر وانشارتد وهذين الألعاب الأكشن أدفنتشر، راح تكون بيها مثلا خاصية التسلق، ومثلا بيها نظام حبال، يعني يلزم الحبل ويتأرجح عليه، ومثلا أسلحة، نوعية أسلحة مثلا عنده ما نحدد نوعية بالضبط شنو الأسلحة، مثلا أسلحة حديثة أو مثلا سهم بو أو أسلحة مال سحر ماجيك وهذين السوالف. احنا ما نحدد نوعية الأسلحة لأن احنا ما عندنا اوريدي لعبة بدنا نخطط عليها. كل فترة نرجع على اللقطة الرئيسية مالتنا اللي حددناها، نشوف شلون المنظر صار بيها، لأن هي الشي الرئيسي اللي راح نعرض من عنده الليفل. يعني تقريبا نخلي 20% من الاعتناء على هذه اللقطة، مو يعني معناها نترك الليفل كله ونعتني على لقطة واحدة وبالأخير الليفل يطلع مو حلو. لا، بس لازم شوية نعطي اعتناء إضافي لهذه اللقطة من حيث التفاصيل والشكل اللي قدام هذه اللقطة. طبعا راح نمسح هذين المجسمات الثلاثة ونحط بدالهن هذا المجسم الواحد، لأن شكله أحلى وماخذ نفس الشيب، يعني مثل 3 صخور متدرجة. فإذا ضغطنا سالب على هذا راح ينعكس مباشرة. فذن السكيل هذن 3 بأي مكان بس تضغط سالب راح ينعكس الأوبجكت. ملاحظة جدا مهمة حتى تتعلمها، اللاعب ما يقدر يمشي على هذا النانايت إذا ما تسوي له شيء اسمه كولاجين بأن تسوي له سيرفس معينة بأن اللاعب يمشي عليها. فحتى تفعل هذه تدخل على الستاتيك مش، تروح على الكولاجين تسوي اوتو كونفكس كولاجين وتدوس ابلاي. بهذا الطريقة راح يصير عندك اوتو كولاجين. هذا الكولاجين اكو ناس تسوي بيدها حتى تصير اوبتمايزيشن يأثر على الفريمات. اذا سويت الكولاجين كلش معقد راح يأثر على الفريمات. فانت حاليا ما دام بشكل مبدئي سوي اوتو كولاجين. مثل ما تشوفون إذا رسبنا هنا راح يوقف فوق هذا الحجر، وانت لازم تخليها ببالك بأن كل الأشياء اللي بالماب، الحائط أو الأشياء اللي توقف عليها لازم تسوي لها أوتو كولاجين حتى توقفك، تمنعك ما تدخل بنصها. وأيضا إذا تلاحظ إذا رحنا بأماكن معينة الشاشة تصير سوداء، وإذا رحنا بأماكن ثانية تصير تنفتح الشاشة، تصير تتأثر بالضوء يعني. فهذا ما نريده احنا، يعني بعض الاماكن ممكن تستخدم هذا الشيء بس احنا راح نلغي، اني كلش اضوج من هذا. فاذا حطينا بوست بروسيسنج ونكتب بالاعدادات unbound ونسوي infinite unbound، يعني هذا راح يأثر على العالم كله مالنا. نروح على خيار الاكسبوجر ونسوي مانوال ونحطه على الرقم اللي احنا نريده. فأنا راح احطه على 14 او يعني هذا شيء مثابت ممكن اغيره.
بعد فترة فيعني عوف أي رقم حاليًا. عمومًا بس نسوي رقم مناسب للمشاهد إلكم حتى تفتهمون شكل السين مالتنا. وأيضًا إذا نشوف هذي الألوان الرمادية المو حلوة، هذا كله بسبب الهاي فوق، الهاي فوق اللي حطيناه حتى يخفي السواد اللي تحت الlevel. طبعًا إحنا ما نحتاج هاي فوق بهذا الlevel لأن أنت ما راح تقدر تشوف تحت العالم، بس راح نحطه anyways، بس نقلل الحدة مالته، يعني ما نخليه يغير الألوان ويسويها كلش مو حلوة. وبالعادة بالألعاب تشوف أشياء معينة متشابهة على شكل زجزاج تتجه مكان معين. هذه بالحقيقة يعني تلعب على عقل اللاعب بأن هو ما يصير واعي على هذا الشيء، لكن هي تجذبه بحيث تقول له روح من هذا الطريق، هو هذا الطريق الصحيح. فإحنا إيش راح نسوي؟ راح نحط أشجار معينة على شكل زجزاج حتى اللاعب إذا خرج من هذه البوابة، الأشجار هذه تدلي على الطريق الصحيح، تقول له أوكي الطريق منا أصعد فوق. عموما خلصنا البلوك اوت الثانوي مال الليفل، وهسه راح ابدي العب بالليفل واشرح لكم الافكار والاشياء داخل هذا الليفل. اوكي شباب، قبل ما نشرح الليفل مالنا وننطي ملاحظات عليه ونفتهم شنو النقاط الرئيسية اللي لازم نعتني بيها، اول شي اذا تلاحظ الكاميرا جدا بعيدة عن اللاعب، هذا الشي ما نريد شوي نقرب الكاميرا على اللاعب. وبهذه الحالة نقدر نسويها، نروح على الفايلات، نروح على الثيرد بيرسون، نروح على البلو برينت ونضغط على بلو برينت مال الشخصية مالتنا. بعدها نروح على الفيو بورد، مثل ما تشوف حاليا هذه الكاميرا وهذا اللاعب مالنا. حتى نقرب الكاميرا على اللاعب بس نحتاج نسوي بأن نقرب الكاميرا شوية، راح نسوي مثلا هذا القرب أو ويندوز كومبايل، بعدين ندوس سيف نخرج من هاي الصفحة. إذا دسنا بلاي مرة ثانية، هسه مثل ما تشوفون الكاميرا صارت أقرب، وهذا الشيء بالأحسن حتى نشوف التفاصيل مال الليفل وما تكون الكاميرا جدا بعيدة. طبعا هذا سويت له بلاك اوت خفيف حتى من نبدي منه، يعني باعتبار انت جاي من هذا الاتجاه باللعبة مالتك وراح تدخل للليفل هذا. احنا عندنا طريقين مثل ما تشوف. الفكرة بأن انت تقدر تبوش اللاعب غصبا عليه من هذا الاتجاه، او تعطيه حرية الاختيار ان يروح من اي اتجاه، من هذا لو من هذا، او تقدر تأثر عليه بطرق معينة. مثلا تقدر تخلي مثلا انمي هنا، ومن يشوف اللاعب مالك جاي مباشرة يركض يدخل جوا، راح تعطي حافز للاعب بأن يلحقه. عندك خيارات عدة، مثلا توهم له بأن هذا المكان غير قابل للعبور، أشياء معينة، بس هو بالحقيقة يقدر يعبر من عنده. يعني إذا كان كيريوس أو فضولي يقدر يعبر من هذا المكان، بس أنت توهم له مو بس بالأشجار، بأي أشياء تحطها توهم له بأن هذا المكان غير قابل للعبور حتى يروح منه. وأنت تقدر أكيد طريقة عادة مال الألعاب يستخدموها، هم يبشوك غصبا عليك بهذا الطريق. افرض اللاعب نزل من هنا، راح نخليه يواجه أعداء أنمي أو شخصية واحدة متوسطة القوة، يعني ميني بوس، بحيث تكون صعوبة بالأمر. وبهذه الحالة راح اللاعب من يقتل هذا الأنمي، واللاعب إذا بدأ يستكشف منه راح يلاحظ بأن أكو فتحة هنا، بس راح يتجاهلها لأن ما راح يقدر يصعد لها فيتركها. وأيضا راح يلاحظ بأن أكو حبل، وأوكي راح يقول إحنا نفرض بأن لعبتنا بيها خاصية إمساك الحبل مثلا، راح يفرض بأن أوكي ممكن أرجع من ذاك الطريق وأخذ هذا الحبل وأقفز هنا بهذه المربعة. يلقى هذا من الطريق، والطريق يقول له أصعد فوق، لأن هذه راح نسدها بعد شوية، وبحيث اللاعب يوعى بأن هذا المكان بعد ما يقدر يدخل من عنده، فالطريقة الوحيد اللي تبين له بأن يصعد منه. فإذا صعد إحنا خليناه يواجه هذا العدو بصعوبة حتى تعطيه حافز ومتعة بأن هو اتخذ هذا الطريق،
لازم تخليه مثلا يقتل هذا الانمي بطريقة ستيلث، يعني بدون ما العدو ينتبه عليه ويسوي فايت وياه. فافرض لاعبنا تسلخ من هذا، من يصعد راح ينصدم بانمي ثاني هنا، فهم لازم يسوي فايت وياه حتى نخلي اللاعب شوية يفكر بان اوكي وين انا راح اروح، اقدر اسعد منه، راح يوعى بان اوكي ما اقدر اسعد منه. فراح تصير الحل الوحيد اللي بدماغه بان اوكي هذا الحبل ارجع من هناك، وهذا الحبل راح يوديني للطريق الصحيح. فهذا ليفل ممكن يظل يلعب بيه من 5 إلى 7 دقائق وينتهي من عنده. فافرض عندنا نوعية لاعبين اوكي حبوا يروحون من هذا الطريق، ما يلحقون الانمي منه، فاذا راح منه راح يواجه شغلتين، يضطر يسوي فايت ويا هذا اللاعب ويسوي فايت ويا هذا اللاعب الثاني. وايضا بعد ما ينزل، ما دام احنا سوينا له صعوبة بهذني تقريبا الأعداء العاديين، 2 من الأعداء العاديين، خليه يجي ويقتل تقريبا الميني بوس بطريقة أسهل. ما نريد نخلي اللاعب كل شيء قاتله صعب يمل من اللعبة، لا احنا نريد نخلي له صعوبة وسهولة حتى يحس بشي ريوردينج باللعبة. افرض بعد ما قتل هذا اللاعب الثاني راح يجي من هذا الطريق، بعد ما يفكر شوية مدة ثواني راح يلاحظ بأن اوكي اذا انا رجعت اقدر اصعد من هذا الحبل واروح من هذا الطريق، يقدر يتسلق ويرجع من هذا المكان يجي منه، وأيضا يدخل إلى المكان اللي يؤدي لخروج المرحلة. طبعا أكو شغلات إحنا لازم نعتني بيها. أولا نخلي اللاعب يستكشف الليفل ونخلي له يعني مثل اللغز المعين، يعني مثلا إذا اللاعب إجا من هذا الطريق راح يلاحظ بأن أوكي ما راح يقدر مباشرة يصعد منه، لازم يروح ويرجع. بهذا الطريقة خلينا يستكشف كل أنحاء الليفل. إذا أجا من هذا الطريق ونزل أيضا راح يستكشف منه كل أنحاء الليفل، لكن راح يحس بخيبة أمل قليلة بأن أوكي أنا ليش مو من البداية لحقت هذا الأنمي ووصلت للطريق مباشرة. فهذه راح تحفز اللاعب زيادة. ثاني شغلة بأن تحط له شغلة يفكر بها إلا يحلها، مثلا هو لازم يلقى الطريق الصحيح، فالمفروض يشغل عقله لمدة ثواني حتى يوعى بأن أوكي الطريق منه. وأيضا لازم تحسس اللاعب شوية بالإنجاز، يعني إذا سوى فايت ويا هذا الميني بوس راح يقدر يقتل هذني الأعداء العاديين ببساطة. وأيضا عندنا نوعيات لاعبين، أكو نوعيات لاعبين يحبون يبوشون ويسوون فايتات مباشرة، وكل لاعبين يحبون يعني يلعبون ستيلث، يقتلون يغدرون الأعداء ويقتلوهم بسهولة. احنا هذه الشيء لازم نوفره. بما انه اكشن ادفنتشر جيم ننطي شوية اكشن، نخليه مثلا يحارب اعداء، وهذا الشيء هم سويناه. ايضا لازم نعتني بالانفايرمنت مالتنا، نعتني بشكلها، وهذا الشيء راح نسويه بالمرحلة القادمة. بعد ما بنينا الليفل راح نحط أشياء وتفاصيل صغيرة راح تغير شكل الليفل وتسويه أحلى. وانت لازم تربط الليفل مالك بستوري لاين، لان هي اللعبة مبنية على قصة، فانت لازم تبنيها على ستوري. مثلا اذا تخلي هذا المكان شوية يخوف، من يدخل يطلع منه يخلي له شوية امل بالموضوع، يعني يشوف ضوء واشجار يصير عنده امل، ويعني تلعب على مشاعر اللاعب وتخلي قصة معينة بالسين مالتك. وهذا راح نسوي احنا بعد ما نضيف التفاصيل الثانية. فانت لازم تركز بان الليفل مالك لازم يحمل قصة، مو بس يعني ليفل اعتيادي وهذا هو. وحتى نراعي كل انواع اللاعبين، نقدر نسوي اشياء بالليفل، مثلا باي ليفل نحط اشياء اكسترا للاعبين اللي يدققون على التفاصيل ويحبون يستكشفون الماب. ومثلا اذا هو الليفل تحله مثلا وتخلصه بمعدل 7 دقائق، ممكن هم يصرفون 15 دقيقة يستكشفون بالليفل مالك. فانت هذول اللاعبين لازم تعتني بيهم وتعطيهم انجاز معين اللي ممكن تسويه مثلا بهذا الليفل. هذه طريقة قديمة كانوا يستخدموها بالالعاب، بأن يخلون طريق سري يؤدي إلى مكان معين بس اللاعب العادي ما راح يستكشفه
إلا اللاعب اللي يدقق راح يستكشف هذا الطريق، ومثلا تحطه بمكان ينطي أشياء معينة أو أسلحة زينة. وعندك تقدر تخلي مثلا بمكان معين أشياء تفيده بالمستقبل، يعني ورا ما يقراها. انت تلاحظ هواي أشياء مثلا تدوس اف عليها وتقراها بالألعاب، وهذه الأشياء ممكن تفيد اللاعب. ومثل ما قلنا نراعي جميع اللاعبين، بين اللاعبين الصغار بالعمر واللاعبين الكبار بالعمر، لأن حتى لو أنت لعبتك بلس 18 زائد 18 اللعبة ممكن يلعبوها ناس صغار أو ناس جديدين على عالم الألعاب، وهذول الناس الجديدين على عالم الألعاب يعني صعب يحلون الليفل مالك مثل الناس العادية 24 ساعة تلعب ألعاب. فأنت لازم تعطي دايركشنز للاعبين الجدد. افرض اللاعب الجديد او اللاعب الصغير بالعمر صرف 10 دقائق من وقته وما قدر يحل الليفل عصا هنا، فالمفروض انت شو تسوي له؟ مثلا تحط لايت بسيط يجي منه، بأن توحيله بأن اوكي من الطريق، او مثلا تخلي ورا 10 دقائق هذا الحبل يتحرك، او تحط له الهايت على الحبل بأن تقول له اوكي من الطريق لازم تروح هنا، لأن اللاعب ما تريده يمل وما يعرف وين يروح. عندك طرق ثانية مثلا استخدموها بريزيدنت ايفل هذه الجديدة، خلوا اشياء صفراء على الحواف بأن توحيله للاعب بأن اوكي انت لازم تصعد بنا. مثلا اذا هذه صعدة يخلون اشياء صفراء هنا بأن انت لازم توجه اللاعب وما تخليه يضيع للحظة، الا اذا الليفل مالك يعني يتطلب بأن انت تخلي اللاعب شوية يضيع ويعني يبذل مجهود معين حتى يكتشف الحل للطريق الصحيح. وهذا الشيء هم تشوفه بال God of War. هذا الشغلة يعني لازم تحل ألغاز معينة قبل ما تطلع من الليفل مالتك. طبعا احنا دا نشرح على هذا الليفل بس يعني تقدر تغير بيها، تقدر تطبقها على أي ليفل. بعد ما شرحنا الفكرة من العالم مالنا، هسه ننتقل ونضيف التفاصيل الصغيرة اللي راح تطلع العالم كلش حلو. طبعا أول شي حطينا المي، وتعلمنا باللاندسكيب تعلمنا شلون نضيف المي. نروح على بلجنز وبعدين نفعل إضافة الواتر، وبعدها ضفنا بهذا الماب ضفنا الواتر ليك، ومثل ما نشوف هذه قدامنا. او حاليا حتى المي يطلع بشكل احسن، دائما تكون التربة تحت الماء غامقة، فاحنا راح نختار هذا المربع باللاندسكيب ونحط له سويل يعني تربة تكون غامقة لونها غامق، نحطه بس على هذا المربع نفس ما تعلمنا بالقسم مال اللاندسكيب. نروح على الماتيريال مال اللاندسكيب وبعدين ناخذ الماتيريال ونحطها مباشرة، ومثل ما نشوف هسه حطينا التورباي اللي راح يصير تحت الماء. عموما احنا اللاندسكيب ما راح نحط لها ماتيريال، راح نصنع اللاندسكيب من المجسمات المسطحة، وبهذه الطريقة استخدموها انريل انجن بالديمو مالتهم مال الصحراء اللي كان كله مصنوع من المجسمات. فاحنا راح نستخدمها لان العالم يصير احلى بهذه الطريقة. بعد ما حملت هذه المجسمات فراح نبدي نحطهن فوق اللاندسكيب مالتنا، يعني لاندسكيب مباشرة احنا نحط المجسمات فوقها، وراح نرتبها بطريقة بحيث ما تبين بأن هذه مجسمات، يعني نسد الفراغات ونسويها بطريقة كلش حلوة. وأهم شيء لازم تركز عليه بأن الألوان اعتني بيها، كل الألوان سويها متشابهة، لأن المجسمات دائما تكون ألوانها تختلف من مجسم لمجسم ثاني، يعني ألوانها شوية تختلف، فأنت لازم توحد الألوان. ومثل احنا ما تعلمنا تدخل على الماتيريالز وهذن الخيارين هن اللي تلعب بالألوان بيهن، فيعني اعتمد على نظرك والطريقة اللي تعلمنا شلون نعدل الألوان بيها، بحيث لا تخلي الألوان مختلفة كلها متشابهة 100% تسويها.
وهذي منها راح تظل فتحة مو حلوة. فإحنا إيش راح نسوي؟ راح نحط صخور حتى نحدد البركة مال المي مالتنا أو الواحة مال المي. نسوي تيست، ندخل باللعب مالنا، نتحرك بالعالم مالتنا، ومثل ما تلاحظ إذا حطيت المجسمات المسطحة فوق اللاندسكيب مالتك بعد ما تحتاج تحط لها كولوجين حتى تمشي عليها مباشرة. اللاعب مالك يقدر يمشي عليها بدون ما تسويها كولوجين. نسوي كولاجين على هذا حتى نقدر نصعد عليه على هذا المجسم. نفس ما تعلمنا تروح على الكولاجين وبعدها تروح على الأوتو كونفكس كولاجين وتدوس أبلاي وتدوس سيف راح يصير عليها كولاجين وتقدر تغمز عليها. راح نسوي الكولاجين على كل مجسمات الماب بس ما راح أعرضه لأن أنت already عرفت شلون تسوي كولاجين. هو بنفس الطريقة راح أسوي كولاجين على كل المجسمات. وأهم شي تركز عليه بأن تسد الفراغات الموجودة بالماب ولا تخلي أشياء تطلع نشاز. دائما خليها طبيعي جدا. وأيضا راح نستخدم شيء اسمه modular building. شنو يعني modular building؟ هذن الخمس خشبات موجودة كلهن بكت واحد يعني من كوكسل تنزلهن. هذني تقدر تحطهن واحدة بصف الثانية وتصنع أي شيء بمزاجك. فمثل ما نشوف هسه راح نجرب نصنع مثل الويندو مثل البناية بهذني الخمس مجسمات. بس بكل بساطة نحطهن واحدة بصف الثانية ونرتبهن راح يطلع شي كلش حلو بهذني موديلر بيلدينج. إذا رحت بالكويكسل بحثت موديلر راح يطلع لك هواي مجسمات موديلر. أي وحدة تنزلها براحتك وتبدي تبني وتسوي مجسمات كاملة وتصنع مجسمات ثانية بهذه الموديلر بيلدينج.
وإذا تلاحظ إذا حددنا هذا الويندو اللي بنيناها حتى ما نظل كل ساعة نبنيها من الصفر، ندوس كليك عليهن على التحديد ونسوي جروب، وبهذا الحالة كلهن راح يجتمعن، فأي شي بهذا الجروب راح ندوس عليه كل الجروب راح يتحدد سوا. طبعا ورا ما بنيناه إذا نريد نعكس من الجهة الثانية، بس ننسخه. بعد ما ننسخه نروح على transform وبعدين نسوي له mirror y، وراح تشوف الاوبجكت مالك نفسه بالضبط راح ينعكس. هذه تساعدك بدقة العمل وتسرع شغلك بحيث ما تضطر تبني من جديد مباشرة. سوينا له mirror يعني عكسناه وحطيناه بصفه بدون تعب. نفس ما قلنا بأن النانايت ما عندها ماتيريال من الخلف، يعني فارغة. فبهذه الحالة إذا إحنا من الجهتين راح نلعب. شلون نتفادى هذا الشي؟ بطريقة بسيطة جدا، بأن ننسخ الجروب مال المجسمات مالتنا، وبعدين نكتب سالب على السكيل مباشرة راح ينعكس، وراح نتفادى هذا الون سايد مال المجسم. انتبه أنا هنا قاعد أضغط Alt حركة بسيطة، أنا دا أنسخه بس دا أنسخه بنفس المكان، أروح من الجهة الثانية وأكتب سالب راح ينعكس، يعني بنفس المكان أكو نسختين، نسخة متجهة علينا ونسخة متجهة من الجهة الثانية. وطبعا أكو ظل زوائد وأشياء فتحات بسيطة، هذه تقدر أنت تعدلها وتلغي هذه الفتحات وتسويها بطريقة حلوة هاي. ممتاز، كله مضبوط. نروح على الفايل ونسوي سيف اول حتى نحفظ كل شيء. وهنا راح نضيف الدرجة اللي نزلناه كديكور، يعني شكله حلو. وما يصير هيك يظل طاير. فنحط مثل هاي الخشبة اللي حطيناها على البناية مالتنا، نجيبها نعدلها ونحطها تحت هذا الدرج بحيث اكو شي ساندة حتى يوقف. وكديكور أو يأثر على القصة بأن نحط كامفير هنا ونخلي بيها دخان سموك، بأن على أساس كانوا هنا ناس قبل فترة قليلة يعني ومطفين الكامفير هاي. ملاحظة مهمة، إذا أنت أصلا ما ضايف الستارتر كونتنت أو ماسحه تقدر تضيفه بكل بساطة، بأن تفتح الفايلات مالتك تضغط كليك على الكونتنت وبعدين تدوس اد. ورا ما تدوس اد تروح هنا، تروح على الكونتنت وتلقى الستارتر كونتنت، بس تسوي له اد تو بروجكت مباشرة راح تلقى الملفات موجودة، ملفات مال البروجكت. مهم نشيل الدخان نحطه، نصغره شوية. حلو، شكله حلو صار. حلو نتركه. ومثل ما تشوف الكهف مالتنا كلش ظلمة، فراح نضيف لايتنج شوية. واني كلش سيء باللايتنج، لا تاخذوني كمثال يعني. يعني جماعة اللايتنج يمكن راح يعتبرون دا اسوي جريمة بحق اللايتنج، بس يعني راح نسوي لايتنج بسيط حتى نعدل الإضاءة بالكهف مالتنا.
مرة ثانية آسف. إذا أنت تفتهم باللايتنج وتشوفني دا أخبص بهذه الطريقة، جدا آسف. نزل هذا الدرج حلو، شكله حلو، راح نحطه هنا بحيث نضيف إضافة جميلة details، تفاصيل جميلة. حلو، بس اللون ماله مثل ما تلاحظ يختلف. هسه بكل بساطة نعدل لونه، نسوي لون متشابه على الأرضية، وهذا حلو نايس نايس. ونرجع على اللقطة مالتنا السين، مثل ما تشوف بدأت تظهر ملامح الكهف مالتنا والعالم مالتنا صار أحلى. راح نضيف هذا الشكل مال الخشب ونحطه بالأماكن اللي بيها فراغات بحيث نسد الفراغات، وراح نسويها كبلاتفورم، نسويها حتى اللاعب يمشي عليها. طبعا هسه إذا تشوف بيها يعني شكلها مو حلو وتشوف بيها إعادات، هذا الشي راح نخفيه بعد شوية. نحط درايج من هذه الجهة، نعدل لونه، ونحط درايج من الجهة الثانية. هذه راح تصير بلاتفورم اللاعب يقدر يمشي عليها. نرتب التفاصيل مالتها، دائما لازم نسويها واقعية وجدا حلوة. عموما هاي البلاتفورم إذا حددناها بعد ما كملنا التصميم مالتها، نحدد كل الأوبجكتات الموجودة، كل المجسمات الموجودة، وبعدين نضغط كليك أيمن عليها، وراح نروح على خيار level، نروح على create bucket level actor، وندوس اوكي. هنا راح نسوي ملف نسميه بلاتفورم. هسه راح نسمي الملف مالتنا مثلا بلاتفورم A. نروح على بلو برنت، لان احنا راح نسوي بلو برنت. نضيف ملف جديد مثلا نسميه بلاتفورم. ندخل على الملف نسوي سيف للبلاتفورم اي مالتنا. راح يقول لك بي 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 بلاتفورم اي، تسوي نيو فولدر، وبعدها تحفظ بي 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 بلاتفورم اي مالتك. ومثل ما تشوف راح تصير هذه كلها كمجسم واحد، بلو برنت مال مجسم واحد، ونقدر نضيفها مثلها بالضبط من الملفات. وايضا اذا رحنا على الليفل وبعدين نسوي edit، هسه مثل ما تشوف نقدر نعدل عليها ونحفظها بشكل مباشر كجزء واحد، يعني نسوي بلو برنت نجمعهن كجزء واحد. إذا غيرنا أو سوينا تعديل ندوس كليك أيمن عليها، وبعدين نروح على ليفل ونسوي كوميت، وبعدين راح تشوف راح يصير التغيير مباشرة. إذا تريد ترجع الدرج مالتنا، إذا نريد نراجعه هم بنفس الطريقة نراجعه، وبهذا الطريقة نسوي بلو برنت للأشياء اللي أنت صانعها. إذا فتحت الملفات ورحت على هذه الخيار مثلا ورحت على الستاتيك مش، راح تشوف بأن تقدر تضيف اختصار للستاتيك مش.
يعني إذا ضغطت على هذا الخيار وضغطت على الملف مال ميجا سكانز مباشرة بدون ما تروح للفايلات وتتعب روحك مباشرة كل المجسمات تطلع قدامك يعني ما يحتاج بعد تتعب روحك وتروح. وهذه الاختصارات موجودة على بلو برنت على الليفل على أي مكان. حط هذه الاختصارات حتى تسرع شغلك وتلقى ملفات بسهولة. وأيضا راح نتعلم هسه شلون نصنع مجسمات من الخشب والأشياء نجمعهن ونصنع مجسم يعني إحنا من الصفر نصنعه. طبعا إذا حددنا هذن الخمس خشبات أو ستة ونحطهن وراح نحاول نبني مثلا درج أو بلاتفورم معينة نسوي start from here نبدي نلعب من هذا المكان حتى نشوف حجم المجسم مالتنا مقارنة باللاعب يعني جيد بس نراد شوي نكبره نكبر المجسم. وأيضًا بدال ما تسوي الخشب كله بطريقة عدل كله عدل، لازم تخليه بطريقة حقيقية بأن وحدة تحركها يمنى وحدة يسرى، تسوي تحريكات بسيطة يعني تصير مو فد شي perfect 100% يعني يصير مجسم حقيقي أكثر. إذا ما كان يعني مضبوط 100% يعني يكون بعشوائية راح يصير حقيقي أكثر. بعد ما نخلّص المجسم مالتنا ونتأكد أوكي هذا مضبوط 100% راح نستخدمه، شو نسوي؟ نروح على الmodeling tool وبعدين ندوس على هذا الخيار اللي اسمه Merge Static Mesh ونترك الإعدادات نفسها وندوس accept ومثل ما تشوف راح يصير كله مجسم واحد، كل هذني الأشياء اللي سويناها راح يصيرن مجسم واحد. وتلقاه بالملفات إذا رحت على third person وبعدين تدخل تلقى ملف خاص بالموديلينج وهذا الملف مثل ما تشوف ضفنا الدائرة بالبداية وضفنا الأسطوانة وهسه من صنعنا هذا راح نلقاه بهذا الملف. عمومًا بعد ما ندخل عليه نفتح الstatic mesh مالتنا مثل ما تشوف مجسم واحد كامل، يعني مو مجسمات ومسوي لها group لأ، مجسم كامل فنضيف له collagen نحط له box collagen لأن ما يحتاج نضيف له collagen معقد يعني box كلش كافي عليه. نفعل النانايت من هذا الخيار وهذا هو كل هذا اللي نحتاج نسويه. نضغط save نحفظ الكولاجين مالتنا راح يقول لك انت متأكد من هذا الخيار دوس لي يس ومثل ما تشوف هسه صنعنا مجسم. بعد ما صنعنا هذا المجسم هسه نقدر نبني اشياء اكثر من هذا المجسم يعني نقدر نعدل عليه ونبني اشياء اكثر. مثلا اذا حطينا له خشبة بشكل مستقيم مثل ما تشوف صارت يعني شكلها افضل حتى المجسم مالتنا يصير واقعي اكثر. إذا نحددهن ونسوينهن جروب راح يصيرن كلهن مجسم واحد بحيث حتى ننسخهن بسهولة بعد. إذا ردنا نعدل عليهن هذن الخشبات اللي جوا نعدل عليهن أو إذا ردنا ننسخ المجسم مالتنا نروح على جروب نسوي له unlock وننسخ المجسم مالتنا وبعدها نضغط كليك يمين ونسوي له جروب وراح يرجع كجروب طبيعي حتى من نحركن سوا يتحركن كمجموعة. إذا تريد تسوي شغلك أبسط تقدر تسوي جروب لأشياء معينة حتى تحددها كمجموعات. وهذا الخشبات ما يصير تظل طايرة هيج نسوي ان جروب للمجسم مالتنا نكبرهن وبعدين نسوي له جروب مرة ثانية.
طبعًا منّا راح يكون مدخل ثاني غير ذيك البوابة، يعني منّا راح نصمم مدخل ثاني بعد شوية نبدي نصممه، فكdetails أكثر بالسيم مالتنا راح نسوي وحدة من الويندوات نحطها على الأرض على أساس ساقطة من المكان الرئيسي مالتها وصايرة على الأرض، مثل ما تشوف ضفنا تفاصيل حلوة أكثر، بعدين كل شي نسويه منطقي. مثلًا هذي البناية ما يصير تصير طايرة هيجي، فإحنا نخلي خشبات جواها، نخلي خشبات بأماكن معينة بحيث تصير بمنظر واقعي أكثر. المهم هسه نضيف بهذين الخشبات مالتنا نضيف تفاصيل للعالم مالتنا. هسه نمسح هذا ما نريده، وبعدها نقدر نبني أشياء نلعب عليها براحتنا بعد. وإذا نريد الحركة إذا ضغطنا Shift راح نحرك الكاميرا وياه، فنجيبه بنص العالم مالتنا. وهسه راح نحاول نبني منه مدخل ثاني، نحط الstatic mesh اللي صنعناه ونسوي صعدة ثانية منه كمدخل ثاني للكهف مالتنا. اوكي نايس، نسوي play from here ونجربه نسوي له تيست. اوكي نايس، حلو كلش حلو. وما دام كملنا راح نسوي مكان راح نسوي صعدة ثانية مثل هذه من الجهة المعاكسة بالكهف، بحيث يكون الليفل بأكثر من خيار للتحرك، وما نخلي بيه مكان واحد للتحرك، يعني اللاعب يقدر يصعد من أي مكان يروح من أي مكان براحته حتى تعطيه حرية أكثر. عموما ننسخ هذين المجسمات مالتنا نحطهن من هذه الجهة. وهذه حتى لو تظل طايرة هيج بهذه الطريقة عادي، لأن إحنا راح نحط صخور جواها عادي، مو مشكلة إذا ظلت طايرة، بس نرتبها نسويها واقعية. نايس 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 نايس. نسوي play from here، نجرب نسوي تيست، كل شي مضبوط. هسه نحط الصخرة مالتنا. طبعًا أكثر من مرة تشوفني أغير على هذا المود الأنلت. تقدر تغير بالاختصار تدوس Alt 3 يغير على هذا المود، حتى إذا ماكو إضاءة جيدة حتى تحط الشغلات مالتك بشكل حلو. وإذا ضغطت Alt 4 ترجع المود الطبيعي المود اللت. نجرب مرة ثانية نسوي تيست. حلو كله مضبوط. راح نخلي مثل هذي الأكياس مال التراب هذي اللي يحطوها بالحرب راح نحطهن تحت نرتبهن بحيث يكون واقعي أكثر، بأن يعني الشخص إذا جا من فوق يعني كديتيلز وتفاصيل أكثر. ومثل ما تعلمنا أي شي نحطه نحركه نسوي يمنة يسرى بحيث ما نسوي تشابه حتى يطلع شي أحلى. وراح نضيف هذين المجسمات الصغار حتى نسوي تفاصيل أكثر ونسوي العالم مالتنا أحلى. نضيف هذين الشغلات الصغار مثل البراميل وذني البروبس المجسمات الصغيرة.
ومثل ما تشوف بعد ما ضفنا المجسمات الصغيرة وهذي الأشياء الفخار وهذني الأشياء العربية اللي شكلهن يضبط مع الenvironment ويضبط مع هذه الأجواء، بحيث تكون أجواء متناسقة وشكلها يعني أجواء عربية أكثر، لأن إحنا العالم مالتنا شكله صحراء وحطينا عليه طابع يعني طابع عربي. أيضًا ملاحظة بالحياة الحقيقية الفراغ بين الحائط والأرضية ما يكون هيج flat، يكون عدل جدًا، ما يصير هيج، لازم يكون تفاصيل ويكون انحدار معين بين الحائط والأرضية حتى يكون أحلى وواقعي أكثر. طبعًا ما دا أشرح بأن شلون تحط هذني الأشياء وتحطهن عدل على الماب، لأن بسيطة ترى، هو بس تحرك المجسمات تحطها بطريقة حلوة، يعني هذا هو الشي اللي دا أسويه أني. إذا شوفتكم شلون كل هذا بدون ما أسرعه، شلون أحطه بالضبط، بالضبط شلون أحطه، يعني هو أصلًا شي بسيط جدًا، وثانيًا راح يضيّع وقتكم، يعني راح يضيّع وقتكم ويمكن يصير الكورس فد 10 ساعات، يعني هذا الشي ما راح الناس تحبه، فهذا الشي ما راح يفيدكم، فيعني أني دا أسويه لهذا السبب، أسرع الأشياء البسيطة ويعني وما بيها فد شي تتعلمه وتضيفه لنفسك. ومثل ما تشوف بعد ما ضفنا المجسمات الصغيرة، ضفنا التفاصيل على الأرضية، حطينا هذه الصخور والأشياء، مثل ما تشوف العالم مالتنا يعني صارت بيه حياة أكثر، صار أحلى أكثر. وإذا تلاحظ هذه التربة خضراء هنا بس جوا هم خضرا، فمو حلوة جدا، مو حلوة يعني. برا ضابطة لين اكو مي وشجرة، يعني ترى هم خضرة تصير خضرة، حتى لو بالصحراء تلقى اماكن خضرة، لكن بالكهف يعني صار مثل الطحالب، هذا الشي مو منطقي. فايش راح نسوي؟ ندوس على هذا المجسم، نروح على الفايلات مالته، نسوي براوز تو فايلز، وبعدين نسوي له نسخ، نسوي له duplicate. إذا سوينا له نسخ مثلًا نكتب عليه edit أو أي شيء على هذا الmaterial، نبحث عليه، نضغط على الmaterial مال المجسم نبحث عليه، هو قبل شوي سميناه edit، نحطه على المجسم مالتنا. إذا عدلنا اللون ماله، غيرنا اللون، راح تلاحظ بأن المجسم اللي برا ما راح يتغير اللون ماله، يعني هذي صارت ماتيريال تختلف عن الماتيريال اللي برا، يعني الجوا صارت ماتيريال جوزية والبرا صارت ماتيريال خضرا، فيعني ما يصير بنفس الماتيريال تعدل مجسمين، لازم تنسخ الماتيريال حتى تسوي مجسمين يختلفن الألوان مالتها.
طبعًا كل فترة أنت لازم تحوّل على مود النانايت، وتتأكد شنو الأوبجكتات اللي ما محوّلها على النانايت، لإن أكو مرات أوبجكتات تنسى تحوّلها، فدائمًا تضغط عليها مثل ما تعلّمنا شلون تحوّلها نانايت، تروح browse to asset، تضغط كليك تروح على نانايت وتسوي enable، وكلهن فعلها النانايت حتى الفريمات مالتك تزيد أكثر. كان أنا المفروض من البداية ويا البلوك اوت مال الكهف أسوي السقف السقف مال الكهف، بس تصدقون نسيته كل شوية لاحظته بأن أنا أصلا ما مسوي السقف، فراح نسويه بكل بساطة بهذا الأسيت، ننسخه واحد بصف الثانية ونعكسه من الجهة الثانية ونسد الفراغات حتى نسوي السقف مالتنا. بعدها بعد ما نكمل السقف نحط الحبل مالنا. راح نحط درج هنا يشبه درجنا الجوا حطيناه، يشبه الشكل مالته. ونغير اللون ماله نسويه يشبه هذا الخشب الجوا. طبعًا ما بقى لنا شي بس هذا المكان اللي فوق الكهف، العفو فوق المنجم نعدله ونرتبه من فوق، ونسوي المكان اللي يصعد منه فوق الوادي، هذا الوادي، راح نحط الخشب فوق هذه الفتحة، نحط الوحدة بصف الأخ. بعدين نحرّكين يمنى يسرى نسويهن عشوائيات حتى تصير أحلى، نحط الدرج اللي صنعناه إحنا، نسد هذي الفتحة منّا مو حلوة. نشيل هذا الدرج من الquick sort ونحطه مباشرةً، إحنا بس نحطه وراح يبدي يحمّل، يعني إحنا نقدر نستخدمه يعني وهو already دا يحمّل، عادي مو مشكلة. أوكي، وأخيرًا راح نسد المنجم مالتنا. طبعًا هذا المنجم من بداية صناعة الlevel إحنا نريد نسده نأجله، نأجله كل ساعة نأجله، هسه بالنهاية راح أسده، راح أحط ذني بحيث من يشوف اللاعب بأن يوعى بأن ما يقدر يعبر من هذا الجهة، وراح نحط جبال ورا ونحط خشب أو فد شي حتى نسده بالكامل. ما بقى شي حاليًا، بعد بس نحط اللمسات الأخيرة، أكو فتحات نسدها، نسد الثغرات، نسد الأشياء اللي مو حلوة بالlevel، وبعدها ننتقل نحط decals للmap مالتنا. طبعًا هاي الخشبة flat يعني عبالك
مو حلوة طالع، عبالك مو بالحقيقة مثل ما إحنا صورنا على أساس مكسورة واقعة جوا، فإحنا راح نحط لها decal مال يعني خشب قديم حتى تصير أحلى. وأيضًا راح نحط decal على الأرضية نسويها شوية يعني مو كلش نظيفة نسويها بيها وسخ. وما دام الlevel مالنا عربي أكيد ما ننسى نحط الكتابة العربية، فأني سويت كتابة بسيطة يعني هنا يعني الطريق من هنا، ومكتوب عليها خطأ ومكتوب الموت يعني بكتابة مال صبغ أبيض على أساس واحد كاتبها، حتى يكون عندنا إحساس شوية بالخوف من أحد يدخل هنا. وأهم شي ما ننسى السجادة العربية حتى تعطينا البصمة العربية. وأكيد نضيف الحياة للعالم مالتنا خلال النباتات، فراح نستخدم الfoliage tool حتى نضيف أعشاب صحراوية على السين مالتنا، راح نحطها بالزوايا والأماكن اللي بالعادة تنمو بيها أعشاب. ومثل ما تشوفون شباب خلصنا العالم مالتنا، بقت أخير شغلة بأن نضيف العلامات الدالة أو directions التوجيهات للاعب بحيث ما يضيع بالماب، فراح نحط هذه الخشبة كعلامة دالة بأن حتى يصعد فوق، فراح نرتبها نبعد واحدة ثانية نحطها بوسط الطريق ونحط واحدة ثالثة بالبعيد، وتكون منظرها بهذه الطريقة حتى إذا يشوفها اللاعب يفتهم بأن لازم يصعد من هذا الطريق، أو إذا أجا من فوق يفتهم بأن هو لازم ينزل من هذا الطريق. وعندنا هم راح نحط وحدة من هذني بالنهاية الليفل هذي الفتحة مال الكهف، وأيضا راح نحط هذي الديكالز الصفرة على الحواف هذي اللي ما مبينة حتى يعرف اللاعب بأن هو يقدر يصعد عليها. وبعدها راح نضيف كتب سرية نحطها بأماكن مخفية حتى اللاعبين اللي يدققون على التفاصيل يقدرون يشوفوها، وإذا عندنا مثلا لعبة يقدرون يقروها. وأيضا إذا أكو خاصية فتح البوكسات يعني ياخذون لوت من البوكسات باللعبة، راح نحط بوكس فوق بهذا المكان. اوكي شباب الحمد لله خلصنا الليفل مالنا، وهذه هي النتيجة النهائية، اخذنا بيها كل تفاصيل صناعة الليفل بطريقة مبسطة وبطريقة للناس الجديدين على المحرك حتى يتعلمون شلون يستخدمون المحرك ويصنعون اشياء بنفسهم. ومثل ما نشوف بدون اوبتمايزيشن وصلنا ل50 فريم وبكل سهولة على اعدادات الابيك، والعالم مالتنا نقدر نلعب بيه هسه مثل ما نشوف نتحرك بيه الفريمات حلوة. وان شاء الله هسه راح نتعلم شلون نرندر مقاطع فيديو من السين مالتنا من العالم مالتنا.
فحاليًا إذا ردنا نسوي فيديو مثل اللي سويناه بالبداية، بداية المقطع من عرضنا الlevel مالتنا، نقدر نروح على هذي الcinematics، نروح على add level sequence، نسمي الفايل مالتنا فيديو، نسوي فايل جديد نسميه cinematics، ندخل عليه ونحفظ الlevel sequence مالتنا. مثل ما تشوف مباشرةً راح تفتح هذي التايم لاين الجوا، بعدين نضغط على cinematics مرة ثانية master sequence، وبعدها هنا راح يقول لك كم لقطة تريد، اكتب 1 بدال 5 إذا تريد بس لقطة واحدة، كم ثانية راح يكون الفيديو، هنا راح نسوي 10 ثواني. مثل ما تشوف هذا التايم لاين مالتنا، ندخل عليه راح تنفتح لنا كاميرا. إذا ضغطنا على هذي مال الكاميرا هسه احنا نتحرك بداخل الكاميرا. إذا نريد نشوف الكاميرا مثلا نجيبها نحطها هنا، نلغي الخيار هذه الكاميرا، نقدر نحركها بهذه الطريقة مثل ما تشوف هذه الشاشة، وإذا نقدر نضغط على هذا الزر نصير احنا شاشتنا هي الكاميرا. بهذه الطريقة راح يكون التحرك أسهل. هذه الإعدادات مال الكاميرا، تقدر تغير الفوكس مال الكاميرا، تقدر تغير العدسة مال الكاميرا، تسويها أصغر أكبر، أكو نوعيات كاميرات كثير. مثلا تريد الزوم 13 ملم أو أكثر أو أقل براحتك، تقدر تعدل هذي. فإذا نحط الشريط مالتنا على البداية ونسوي على ترانسفورم، ندوس مارك عليها، نسوي السين مالتنا 60 فريم مو 30، راح نسوي 60 فريم. عموما نروح على نهاية السين، بعدها ندوس على الكاميرا، وبعد ما ندوس على الكاميرا نحرك الكاميرا نوديها للمكان اللي نريد الكاميرا توقف بنهايته. مثلا هنا نريدها توقف، راح تبدي من هناك وتنتهي هنا. نروح على ترانسفورم مرة ثانية، نضغط نسوي مارك ثانية مثل ما تشوف. إذا ندوس سبيس راح يبدي السين مالتنا. بهذا الطريقة سوينا لقطة كاملة. وإذا رحنا على الفوكس سيتنجز من الإعدادات، إذا ضغطنا على هذا الصح وجبنا هذا الخيار، هذا البنفسجي اللي يحدد الزوم مالتنا، يعني الزوم راح يكون إذا حطينا هذا البنفسجي هنا راح يكون زوم على هذا المكان. ونقدر نستخدم هذا الزر مال القطرة، ندوس عليه وندوس على أي مكان راح يسوي فوكس على مكان معين، فيخلي كل الباقي شوي يسوي له بلور، يسوي له مثل الضباب، ويسوي فوكس على مكان اللي احنا نحدده بهذه الطريقة. إذا ضغطنا على هذا الزر، زر الرندر، راح يطلع لنا إعدادات الرندر. من هذا الخيار نقدر نسوي الريزولوشن، نريدها 4K أو 2K أو نريدها Full HD براحتنا. ومن الخيار الفوقاني نقدر نعدل الفريمات. هذه مال الكواليتي، مال ضغط الكواليتي، إذا الحاسبة مالتك ضعيفة، مواصفاتها ضعيفة، قلل الجودة الريزولوشن، سويها مثلا Full HD، وسوي هذه لا تسويها 100، سويها 50. إذا حاسبتك قوية سويها 100 وسويها 4K. ودائما خليها ببالك بأن تحفظ قبل ما تسوي رندر، تحفظ كل شيء قبل ما تسوي رندر، لأن احتمالية كبيرة تصير كراش. فإحنا راح نجرب على أعلى إعدادات. إذا سوينا رندر مثل ما تلاحظ صار عندنا كراش. ليش؟ لأن حاسبتي مواصفاتها ما تتحمل هيجي دقة. فإحنا شو نسوي بهذه الحالة؟ نقلل الدقة. نرجع نرسته ونفتح السيكونس مالتنا، راح تطلع التايم لاين مالتنا فارغ. نقدر نحلها بشي بسيط. نروح على هذه علامة السينماتكس، نروح على هذا الفايل السيكونسر، نضغط عليه،
راح ترجع كاميرتنا وراح يرجع الليفل مالتنا، ندوس على الرندر ونقلل الكواليتي شوية، ورا ما نقلل الكواليتي نسوي رندر، ومثل ما تشوف صار الرندر بشكل طبيعي. وحتى نلقى الفيديو مالنا نروح على الدوكيومنتس وبعدها نروح على الانريل انجن، نلقى البروجكت مالتنا مثل هذا ماي بروجكت، نروح على ملف السيفت، بعدين نروح على ملف الفيديو كابتشر، راح نلقى الفيديو مالتنا مباشرة. وأيضًا حتى أحطكم بالصورة بأن هذه مو أفضل طريقة حتى ترندر فيديو من هذا الأنريل انجن، لأن أكو بلجن اسمها موفي رندر كيو، إذا فعلنا هذه البلجن، إذا بحثنا عليها وفعلناها راح يطلب من عندنا نسوي ريستارت للانجن، ورا ما نسوي ريستارت نروح على الويندو، وبعدين نروح على السينماتكس نلقى خيار جديد اسمه موفي رندر كيو. بهذه الطريقة راح ترندر بدقة كلش احترافية. هاي هنا أهل الأفلام يرندرون من هذا المكان كلش احترافي، إعدادات كلش متعمقة وكلش معقدة. فإحنا نقدر أشرح لكم كإعدادات بسيطة، نضيف الانتي aliasing، نمسح الجي بي جي، نحط بي ان جي، ونحط الريزولوشن اللي نريده بكل بساطة. وبعدها إذا نريد نحدد الفريمات مالتنا نروح على الانتي aliasing نكتب 12 هنا، وبهذه الاعدادات راح تطلع لنا رندرة كلش حلوة كلش ممتازة. وبس خلي ببالك بأن هذه تطول أكثر، تاخذ وقت أكثر بالرندرة لأن كلش احترافية ورندرة كلش عالية الدقة. وأيضا هذه ما راح ترندر فيديو، راح ترندر لك صور، مثلا تسوي لك فد 600 صورة، وانت لازم ببرنامج مثل البريمير برو او دافنشي او سوني فيغاس، بهذني برامج المونتاج لازم انت تحط السيكونسر مالتك وانت تضبط الفريمات. اوكي شباب، هذه كل الاسيتس اللي استخدمناها بمشروعنا، وايضا راح يكون المشروع مجاني، الرابط بالديسكريبشن تقدر تحمله اذا تريد تتعلم من خلاله او تغير اشياء معينة او تجرب اشياء، تلقى الرابط بالوصف، تقدر تحمله ان شاء الله. اوكي شباب، هذه راح تكون اخر فقرة بالكورس اللي راح نشرح بيها البلو برنت وشلون راح نتعامل ويا البلو برنت وناخذ فكرة عليها. اول شي احنا اذا دسنا بلاي نفس ما تعلمنا بان نبدي الجيم مالتنا، بس اذا رحت على الثيرد بيرسون بعدين رحت على البلو برنت راح نفتح الكاركتر مالتنا، ومثل ما تعلمنا شلون نحرك الكاميرا بالقسم مال صناعة العالم، وأيضا نكبر الكاركتر مالتنا نصغره، نقدر نغير شكل اللاعب من هذا الخيار. إذا رحنا على السكيلتون مش ماني سيمبل، هذا راح يغير الكاركتر مالتنا يسوي كاركتر مال ولد رجل. إذا دسنا كومبايل راح نقدر نلعب بالكاركتر مال الولد بهذا الطريقة. فمثل ما تشوف هذه البلو برينتس الايفنت جراف هي مثل ما يقولون الفيجوال كودينج او البرمجة المرئية، حتى يصنعون من ذن النودات برمجة كاملة للاعب مالتنا او للكاركتر مالتنا. مثل ما تلاحظ اكو اعدادات بهذا القسم للكاميرا، اعدادات للموفمنت الحركة، العفو مو اعدادات، يعني عندنا احنا بلو برنت، اقسام مال بلو برنت مثلا للقفز جامب هذه، وايضا نقدر نعدل على هذه البلو برنت ونقدر نضيف عليها اشياء جديدة. مثلا اذا ضغطنا كليك ايسر وضفنا event begin play ندوس على هذه الحمراء مثل ما تلاحظ، هذا الايفنت اللي تكون بداية كل امر او بداية كل برمجة. هذا الايفنت الحمراء لازم تكون موجودة حتى تبدي او تسوي رن للكود على مود يتطبق داخل اللعبة مالتنا. مثلا اذا اخذنا واير من الايفنت begin play ونكتب print string، هذه راح نلقاها اذا كتبنا print
نحطها مثل ما تشوف مكتوب بيها hello، مثلا احنا نغيرها نسميها go. وإذا رحنا على بداية اللعب، إحنا متعودين نبدي اللعب بشاشة كاملة. إذا ضغطنا على هاي 3 نقاط ورحنا على الخيار الثالث، راح نبدي اللعب بويندو، يعني مو بشاشة كاملة، تصير اللعب أصغر. افرض دزنا عليها مثل ما تشوف انكتب جو أول ما بدينا اللعب. بهذه الطريقة كتبنا string. وأيضا إذا ضغطنا على variables مثل ما تشوف هذه، ندوس علامة الزائد، مثلا نكتب text هنا. إذا رحنا على الديتيلز مالتها مثل ما تشوف أكو variable type. هذه الناس اللي تعرف برمجة كل زين يعرفون هذه الأشياء شنو تسوي. مثلا هذا البولين يستخدم بالtrue والfalse، يعني الصح والخطأ، بالأشياء المنطقية اللي عليها صح أم خطأ، هذه تستخدم بالبرمجة. أما الانتجر مثلا هذا الانتجر اللي يستخدم الأرقام، نقدر نستخدم أرقام داخل هذا الانتجر. مثلا السترينج نقدر نستخدم بكتابة string، يعني كتابة نقدر نكتب كتابة معينة. وهذني أكثر الأشياء معروفة داخل البلو برنت. وأما إذا رحنا مثلا على السترينج، إذا ضغطنا compile مباشرة راح يطلع text موجود جوا بالديفولت فاليو. فهنا راح نقدر نكتب أي شيء احنا نريده. مثلا نقدر نقول go inside، مثلا اذهب داخل هذا الكهف، حتى نعطي معلومة بأن نروح منها، وناخذها منها نظل ضاغطين عليها ونحطها داخل البلو برنت مالتنا. ندوس get text راح نحصلها جاهزة مثل ما رتبناها. عموما ناخذ الواير نحطه بالend string. إذا ضغطنا بلاي مثل ما تشوف تطلع لنا كتابة go inside. افرض مسحنا الايفنت هذا، نقدر نمسحه ونحط بداله زر، مثلا زر من الازرار مال الكيبورد. مثلا نحط زر الاي، اذا كتبنا اي كيبورد ننزل شوية جوا نلقى هذا الاي مكتوب، نضغط عليه وناخذ الواير نحطه بالprint string. وبهذه الطريقة كل ما ضغطنا حرف ال E راح تطلع لنا الكلمة اللي هي go inside. عموما نمسح هذا، تعلمنا شلون نسوي كتابة بالبلو برنت. إذا أخذنا هذا الكاركتر موفمنت كومبوننت، إذا أخذناه وحطيناه داخل الجراف مالتنا مال البلو برنت، إذا أخذنا واير ونكتب set max walk speed، نضغط على هذه راح يطلع لنا هذه النود، نعدلها شوية. عموما الديفولت الرقم الرئيسي الثابت للركض بهذا الكاركتر هو 600. اوكي، هو 600. فهذا الركض الطبيعي 600. فإذا احنا سويناها دبل، إذا سويناها مثلا 1200، راح يصير الركض أسرع. فاحنا شو نسوي مثلا بالعادة بالألعاب الشيفت يصير ركض، فاحنا نضيف الليفت شيفت ونربطها البريس، يعني الضغط، من نضغط الشيفت نربطها بالركض. وننسخ هذه مال السبيد مال الوالك سبيد بالكنترول سي، وبعدين ندوس كنترول في ونحط الرقم الديفولت الاعتيادي اللي هو 600. ونربط الريليس اللي هي عدم ضغط الشيفت، يعني اذا احنا شلنا ايدنا من الشيفت يرجع 600، اذا ضغطنا شيفت راح يركض. فاحنا نربطهن الريليس نربطها بالجوا بال600، والبريس نربطها بالفوق، وايضا نربط النود مال الكاركتر موفمنت بالهذن الاثنين. نرجع لورا مثل ما تشوف إذا ضغطنا shift راح يزيد السرعة. طبعا هذه مبالغ بيها بس يعني كتجربة، بأن نشوف شلون تستخدم هذا البلو برنت، شلون تعدل عليها. وهسه نقدر نحددهن كلهن، ندوس حرف السي ونكتب مثلا running أو ركض مثلا على هذا الكود اللي سويناه مال الركض.
فافرض إذا اجينا يم هذي النار نريدها مثلا تقول لنا بأن كان اكو أحد هنا، يعني تعطينا معلومة بأن كان موجود أحد هنا، فنقدر نسويها بالبلو برنت، ونقدر نسوي هذا الكامب فاير كبلو برنت. مثلا إذا رحنا على الفايلات نروح على بلو برنت ونسوي بلو برنت كلاس، نقدر نضيف بلو برنت لهذه الأشياء كلها. باوند نقدر نسوي مثلا احنا راح نسوي اكتور بعدين نسميها كامب فاير وندخل عليها. هذه هي الواجهة مال الصناعة مال بلو برنت مثل ما شفناها قبل شوية، بس هذه فارغة هسه ما بيها أي شيء. إذا ضغطنا على هذه الفوق وندوس على ستاتيك مش راح نقدر نضيف الكامب فاير مالتنا. إذا ضغطنا ونكتب كامب فاير راح نلقى الكامب فاير اللي احنا حاطيها بالعالم مالتنا، نضغط عليها مثل ما تشوف هذه هي طلعت قدامنا. فنقدر نكتب مثلا إذا ضغطنا على الاد مرة ثانية نقدر نكتب مثلا تكست. إذا كتبنا التكست تطلع التكست رندر. إذا رحنا على هذه التكست الموجودة إذا نكتب مثلا لوك انظر، مثلا انظر هنا حتى اللاعب من يشوفها يجي عليها تقرب. نعدل حجمها شوي نكبرها ونعدلها نحطها بالنص. فمثل ما نشوف هذه الكتابة راح تظل موجودة اللاعب يشوفها من بعيد يعني ويتقرب على الكامب فاير هذه. فنريد احنا من اللاعب يتقرب عليها بأن نطلع له كتابة بأن تقول له someone was here، يعني واحد كان هنا. فنقدر نضيف هذا الشيء إذا رحنا على وبعدين نروح نكتب بوكس راح يطلع بوكس كوليجن، نضغط عليه فيطلع لنا هذا المربع. طبعا هذا المربع بس هنا يعني باللعبة ما راح يصير موجود، ما راح يظهر باللعبة، هذا المربع يختفي. فهذا المربع من أحد يدخل بداخله راح يكتب لنا كتابة بأن someone was here. حتى نفعل الكتابة ننزل جوا نروح على الايفنت. هذني ايفنت هن الأوامر، اكو عدة أوامر بس كشكل مبسط نريد نفتهم شلون نحط كتابة حاليا. نضغط على الثانية هذه ال on component begin overlap. إذا ضغطنا على هذا الزائد راح يفتح لنا الايفنت جراف. هنا نقدر ناخذ واير ونكتب print string مثل قبل شوية، بس نكتب بالكتابة someone was here يعني واحد كان هنا. ندوس compile على البلوبرنت مالتنا. إذا فتحنا الملفات راح نلقى الكامب فاير مالتنا على شكل بلوبرنت، ناخذها نحطها بالعالم مالتنا ونصغر حجمها نعدله ونحطها بمكان الكامب فاير مالتنا. وبهذه الطريقة إذا ضغطنا play from here حتى نبدي منه مثل ما تشوف إذا تقربنا راح تطلع لنا كتابة بأن يعني هذا النار طافية واكو دخان وكان قبل شوية كان واحد هنا. وبهذه الطريقة سوينا هذه نوعية البلوبرنت. قبل ما ننهي الفيديو آخر تيست نسوي ونشوف العالم مالتنا نجربه ونلعب بيه. فإذا نتحرك مثل ما تشوف هذا شكل الليفل مالتنا صنعناه، نقدر نطلع للخارج. وأيضا نقدر نسوي باركور بسيطة هنا نقمز حتى نصعد فوق. وإذا كانت اللعبة عندنا بها خاصية التسلق يقدر يسلق هذا الدرج ويصعد. وإلى هنا انتهى الكورس مالتنا، سوينا كل شيء نقدر نسويه خلال هذا الوقت اللي عندنا بس بشكل مبسط للناس المبتدئين حتى تفتهم Unreal Engine شنو ويتعلمون عليه. أشكركم جدا لأنك إذا وصلت لهذه اللحظة أشجعك بأن تستمر وإن شاء الله تحقق الإنجازات اللي أنت تتمناها. إذا قررت تكمل طريقك بهذا المجال شنو لازم تسوي إن شاء الله بالخطوات القادمة؟ أول شي لازم أقوله بأن قناتي هذه القناة إن شاء الله بالمستقبل راح ننزل كورسات جديدة مجانية، وإن شاء الله أيضا راح ننزل كورسات مدفوعة. إذا ردت أشياء من عندي أني من قناتي
أشياء تعليمية كورسات جديدة تلقاها بالوصف. أهم شي حتى تتعلم تتابع قنوات على اليوتيوب وتاخذ كورسات جديدة سواء كانت عربية أم إنجليزية، وأنا أفضل الإنجليزية أفضل إذا تتابعها حتى تطور من نفسك. وأنريل أنجن عندها موقع خاص بالتعليم تعلمك أي شي تريده من الصفر مجانا. يعني هذا الموقع اللي أنا راح أحطه بالديسكريبشن أيضا اللي اسمه Unreal Devs، هذا موجود تقدر تبحث عليه، وأيضا راح أحطه بالديسكريبشن تدخل عليه تلقى كل أنواع الكورسات وكلها ممتازة تقدر تتعلمها، وأيضا تلقى دوكومنتس ملفات تعليمية بهذا الموقع. بس المشكلة كلها بالإنجليزي، يعني لازم تكون عندك لغة إنجليزية حتى تفتهم هذا الشيء. عموما هذا المجال جدا مستقبله واعد، وخاصة هذا المجال كلش ممتع من تشتغل به. وأيضا لازم أنت تحدد شنو هدفك، بأن تشتغل بشركة أو تصنع لعبة خاصة بيك. مثلا إذا ردت تدخل بشركة أو تتوظف إن شاء الله بالمستقبل بشركة معينة تصنع ألعاب سواء كانت عربية أم شركة إنجليزية، لا تصغر من نفسك، تقدر توصل لأي شيء، تقدر توصل لأي شركة بالعالم، بس أهم شي تشتغل على نفسك. إذا ردت تشتغل بشركة لازم تتعلم اختصاص واحد وتكون جدا ممتاز بيه، يعني مو لازم تعرف كل الأشياء. مثلا إذا ردت تدخل بمجال برمجة الألعاب تقدر تروح تتعلم برمجة، بهاي الحالة تتعلم C++ على Unreal Engine وتتعلم شلون تستخدم البلوبرنت وتطور من نفسك وتقوم تصنع لعبات حتى تتوظف بشركة. وأيضا عندك خيار ثاني بأن تكون 3D artist، يعني تصنع عوالم وهذه الأشياء، يعني تكون environment artist أو تكون level designer، وهذه المجالات اللي تخص صناعة العالم وليست البرمجة. وأيضا أكو بصناعة الألعاب اختصاص اللايتنج، أنت تكون اختصاصك بس تصنع لايتنج للعالم. وأيضا للاختصاص الرابع ما ننسى أكيد بأن الجيم ديزاين، اللي هذا الشخص اللي يفكر بفكرة اللعبة ويعني كل الأساسيات مال اللعبة تكون عنده. وأيضا مثلا إذا تريد VFX، يعني بجماعة المؤثرات وهذين الأشياء تقدر تكون VFX artist. بالأنريل أنجن أكو سيستم اسمه نياجرا كلش حلو تقدر تتعلمه. والمجال الخامس بالتأكيد راح يكون الانيميشن، تقدر تكون انيميتر بالاختصاص الجيمينج، ومثلا تقدر تكون ساوند ديزاينر تعدل الأصوات داخل اللعبة. وكثير أكو اختصاصات بمجال الألعاب، بس هذه أهم الاختصاصات. لازم إذا ردت تشتغل بشركة تركز على اختصاص واحد من هذه الاختصاصات وتتعلمه 100% وتحترفه. بس إذا ردت تصنع لعبة وحدك راح تكون المهمة أصعب، يعني تكون اندي ديفلوبر، لأن بهذه الحالة تكون المهمة أصعب عليك، لأن أنت لازم تتعلم كل شيء، يعني تاخذ من كل اختصاص تتعلم جزء من عنده. ولازم تكون أنت ضابط البرمجة بحيث تكون اندي ديفلوبر وتصنع لعبة عندي، يعني لعبة مستقلة خاصة بيك. هذه الطرق المقترحة اللي تقدر تمشي عليها إن شاء الله، وإن شاء الله تحقق هدفك بهذا المجال. أوكي، ما دامك اجيت لهذه النصيحة الإضافية، يعني أنت كلش جديد على أنريل أنجن، فأكو شغلات لازم تتعلمها. مثلا إحنا قلنا إذا ظليت ضاغط الكليك الأيمن وأنت ظل ضاغطه وتدوس الدبليو أو ذن مال الحركة راح يتحرك. أكو ناس جديدة على هذه الأشياء فما تعرف، ما دامك ظليت ضاغط الكليك الأيمن تقدر تحرك الشاشة مالتك. إذا تشوف نفسك كلش سريع بالحركة وما قاعد تسيطر تقدر تضغط هنا على هذه علامة الكاميرا وتسويها بدال 4 تقدر تسويها 3، بهذه الحالة راح تبطأ الكاميرا. وأيضا تقدر تسويها 2 وتصير الكاميرا جدا بطيئة. وأيضا إذا ظليت ضاغط بالكليك الأيسر بالماوس، إذا حركت الماوس إلى الأمام شوية راح تلاحظ بأن الكاميرا تتحرك، وإذا رجعت الماوس للخلف راح الكاميرا ترجع للخلف.
والسكرول هذه العجلة بالماوس إذا رجعتها لورا مثل ما تشوف الكاميرا تبتعد، إذا قدمتها لقدام راح الكاميرا تتقدم بهذه الحالة. إذا ظليت ضاغط السكرول، إذا ظليت ضاغطة يعني دوس له كليك راح تقدر تحرك الكاميرا بهذه الطريقة. وإذا شفت نفسك يعني الحركة كلش صعبة عليك، صدقني الأمر بسيط، خلال يوم أو يومين، يومين بالكثير أنت راح تتعود على الحركة مال الإنجن إذا تشوفها فد شي جديد عليك. أوكي، شوف صديقي، هذني ال3 نوعيات مال اللايت أهم شي بيهن حتى تعدل بالإعدادات مالتها. إذا ضغطنا مثلًا على الpoint light، أهم شي بالإعدادات لازم تركز عليه هو هذا اللايت، هذني الخيارات كلش مهمة بأن تقدر تعدل تأثير اللايت على العالم. أول شي هذا الصح، إذا شلته راح يطفى اللايت يختفي من العالم، فراح ندوس على هذا نسد اللايت من عنده، وندوس على هذا أيضا ونسد اللايت. نركز على هذا حاليا، هن كلهن تقريبا نفس الإعدادات. إذا لغينا هذا كاست شادو، مثل ما تشوف الظلال اللي يطيح اللايت مالتنا راح تروح، راح تختفي. مثلا شوف هذه الظلال، إذا دسنا كاست شادو نوخر صح من عندها راح تروح الظلال، نقدر نرجعها. إذا ما تريد الظلال باللايت مالك من هذا الخيار. إذا تريد هذه الدائرة اللي تشوفها، هذه الدائرة هذا هو تأثير اللايت على العالم. إذا نريد نصغرها من هذا الخيار الأخير نقدر نصغرها ونسوي التأثير قليل على العالم. وأيضا إذا نشوف بأن اللايت يأثر داخل هذه الدائرة منطقة صغيرة، فإذا رحنا على هذا الأول ورفعناه مثل ما تشوف تطلع دائرة صفراء من النص. بهذه الدائرة الصفراء راح نحدد بأن تأثير اللايت راح وين يوصل لكل الدائرة، لو نصها أو من هذا الشي. وأيضا إذا ضغطنا على هذا use temperature مال درجة الحرارة، نقدر نسوي درجة الحرارة باردة إذا رفعناه، وإذا نزلناه نسويها درجة الحرارة مال اللايت أقل. وأخير خيار جدا مهم، هذا هذا مكتوب ب8 CD، هذا إذا رفعناه يقوى اللايت مالتنا، وإذا نزلناه يقل اللايت مالتنا. وأيضا عندنا هذا الخيار بأن نتحدد الضوء مال اللون مالتك، إذا ضغطنا عليه مثل ما تشوف نقدر نحدد الدرجة مال اللون مال اللايت. وهذه هي أهم الإعدادات اللي ممكن تستخدمها، تقدر تطبقها على هذا، أيضا تقدر تطبقها على هذا اللايت، تقريبا كلها نفس الشيء. وأريدك تركز وياي بأن إذا مسحنا هذا البوست بروسيسنج مثل ما تشوف صارت الإضاءة أقوى. فهسه صارت الإضاءة طبيعية مال الكاميرا، بأن إذا دخلنا هنا مثل ما تشوف البر يصير أسود وتزيد الإضاءة شوية شوية، وإذا طلعنا الإضاءة تصير كلش بيضة وبعدين تقل شوية شوية، يعني مثل العين البشرية. مثل إذا دخلنا صارت هنا بيضة وتصير تغيرات بالألوان. حتى تخلص من هذه الحالة تقدر تضيف بوست بروسيسنج، تروح على الفوليومز بعدين تكتب بوست، تلقى بوست بروسيسنج تشيله تحطه بنص العالم. ورا ما تحطه بنص العالم تقدر تكتب بالديتيلز مالتها unbound هنا، وبهذه الحالة راح تلقى هذا infinite extent unbound. ندوس له صح، ندوس هنا صح. ورا ما سويت هذا الصح راح يأثر على العالم كله. نمسح الكتابة، بعدها ننزل، بعدها نروح على هذا الاكسبوجر نفتحه. مثل ما تشوف هذه الاوتو اكسبوجر هي هذه التلقائية، تغير الإضاءة التلقائية من ندخل أو من نطلع تصير تلقائية تتغير. إذا نريد نثبتها على رقم معين نضغط هنا صح، نسويها مانيوال، بعدين نضغط هنا صح الثانية ونحط الرقم اللي نريده، مثلا نحطه 9 مثل ما تشوف الإضاءة خفيفة، أو نحطه 11 مثل ما تشوف صارت الإضاءة أقوى. نقدر براحتنا نحط أي رقم نريده. وإذا سويناها بهذه الحالة راح ندخل أو نطلع برا بأي مكان راح تصير الإضاءة موحدة ما تتغير تلقائيا.
حتى تحمل مجسمات مجانية. هذا الموقع اشترته ايبك جيمز وسوت نص اشياء مجانية. تروح على هذه وبعدين تروح على داونلودبل، هذه تضغط عليها، ورا ما تضغط عليها راح ينفتح لك هذا الصفحة، تقدر تحمل اشياء معينة منها. اذا لقيت عليها علامة هذا التحميل يعني تقدر تحمله. مثلا اذا دخلنا على هذه الكرة الأرضية مثل ما تشوف نقدر نشوف هذا الموديل، وأيضا نقدر نحمله من هذا الخيار، نحمله مجانا نستخدمه. نقدر نبحث على أشياء معينة، مثلا نبحث على chair يعني كرسي، نلقى شغلات نقدر نشتريها مثلا ب5 دولار، وأيضا نلقى أشياء مجانية نقدر نحملها مثل هذا الكرسي أو هذا اللي بصفة، وهذا هذين كلهن نقدر نحملهن مجانا. عموما إذا أخذنا هذا الصندوق اللي حطيناه قبل شوية ونحطه داخل الملفات مالتنا، مثل ما تشوف هذه الإعدادات. هسه هذا الصندوق قطعة واحدة، مرات تجي مودلز بها أكثر من قطعة، فأنت حتى تتفادى هذا الشيء، يعني حتى تتفادى بأن يتفكك القطع، لازم تضغط هنا على أدفانس، بعدين دوس كومباين ميشز على هذه بالموديلات اللي بيها أكثر من قطعة. إذا دست كومباين ميشز يعني راح ينجمعن يصيران قطعة واحدة. وإذا تريد أنت تصنع ماتيريال من الصفر، هذه تسويها do not make material وتسوي لها import all، يطلع لك هذه هيك. إذا طلع لك errors وشغلات عادي مساحة. فهذا من ضفناه مثل ما تشوف صاير لدرجة ما ينشاف، فهذا انكبرت بشكل طبيعي، كبر حجمه. بس اكو مشكلة ممكن تصير، فاحنا لازم نخلي حجم معين احنا نريده. افرض هذا الحجم نريد، لازم نسوي فريز يعني نجمد الحجم، نسوي الحجم الرئيسي هذا، يعني هذا يكون الحجم الرئيسي للمجسم. فحتى نسوي هذا الشيء نروح على الموديلينج، وبعدها ورا ما دخلنا على الموديلينج نروح على هذه اسمها بيك روتيشن اند سكيل. هذه مثل ما تشوفها بيك ار اس، اذا ضغطنا عليها بعدين اذا نشوف هذه هنا ارقام مختلفة يعني احنا مكبرين الحجم. اذا ندوس اكسبت راح تصير كلها صفر، يعني راح يصير هذا الحجم الرئيسي للمجسم. طبعا ليش سوينا هذا الشيء؟ نرجع للمود مالتنا القديم. سوينا هذا الشيء لان اذا نريد نفعل نسوي براوز تو اسيت حتى نفعل النانايت ما يتاثر الديتيلز بالمجسم من نفعل عليه النانايت، لان اذا كان صغير وما سوينا هذا الشيء راح تتأثر التكستشرز من نفعل النانايت. فلازم تسوي هذه الطريقة للمجسمات اللي كلش صغيرة. طبعا حتى تحل هذه المشكلة مال الظلال تصير مبكسلة، تصير مثل المربعات مو حلوة، تقدر تحلها بأن تروح للسيتنجز وتروح على project setting، تكتب ray tracing وتفعل هذه أول وحدة hardware ray tracing. راح يطلب من عندك ترست الانجن، ورا ما تسوي له إعادة تشغيل بعدها تضغط على direction light وتكتب بالبحث ray tracing، راح يطلع لك هذه الخيارات. إذا هذه أول وحدة سويتها 35 مثلا راح مباشرة تخلص من المشكلة. شوف إذا ردت تطلع هذه الفريمات واستخدام الرامات اللي فوق، تقدر تروح على edit بعدين تروح على preferences، تضغط على هذه وتكتب frame rate، راح يطلع لك هذا الخيار تدوس صح عليه، ومثل ما تشوف راح يطلع لك الفريمات وراح يطلع لك استخدام الرامات.